مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم، تحياتنا لكم اينما كنتم حيثما وجدتم. انتم كامل لكم تشوفوا في سميرة تي في. Ben oui، le retour تاع TMC. TMC حنا يعني même حنا ما كناش على بالنا بلي حنوليو، كنا قاعدين قلنا توليو، قلنا لهم نوليو، رانا معكم. Donc c'est une surprise لكم، بالك لكم ديكوفريونا اليوم اللي شفتونا في رمضان، جوزتوا معنا un bon moment، ان شاء الله يكون un bon moment. En tout cas مع la tactique تاعنا ضحكنا، لعبنا، جوزنا يعني des moments بزاف شابين. واليوم العوده. La tactique تاعنا فاش مليحه، c'est que chaque fois نبدلوها، ولكن انتم راكم تشوفوا فينا. اللي بالك على بالو باللي كاين ناس كانت تبع TMC عيط في التليفون دوكا، c'est le moment يا جماعه، نعطيكم واحد 30 secondes، عيطوا في التليفون قال لك يبدا TMC، هكذا باش نكونوا كاع ان شاء الله en direct وكاع تبعونا وتشاركوا معنا ونجوزوا ان شاء الله سويعه و quelques minutes كيما لازم الحال. Sinon bien sûr مانيش وحدي في ال plateau. ال plateau تبدل شويه، لو كان تشوفوا بلي كاين ال vide هنا. في رمضان ما كانش عندي ال vide، كنا باك direct ندوروا منا، غير ندور نطيح في بونوغاز، غير نطيح في زايده. ولكن اليوم عندنا ال vide، عندنا l'espace، وعندنا بزاف des surprises راح نبارطاجيو معكم انتم مشاهدينا الكرام. نلعبوا كيف كيف، نضحكوا كيف كيف، ونمد لكم شويه من l'actualité كيما مداري، كيما كنا نعرفوا نديروا، هذاك باش نعرفوا نديروا. على كل حال sinon نقولوا ثاني مساء الخير ولا تحياتنا لكامل طاقم الحصه. Et bien sûr لازم تصفقوا عليهم قبل ما يشوفوكم. قال لكم هنايا على كامل اللي داروا البلاطو هدايا في un temps record يا جماعه، والله العظيم. اباك بالك انتم راكم تشوفوا في ديوركم، راكم قاعدين في climatiseur، اللي ما عندوش climatiseur bon courage، ربي يقدرك مع السخانه هذه. ولكن كاين équipe هنايا طلعت في ديكور في نهار، même pas نهار نقدروا نقولوا، طلعت ديكور، رانا واجدين، رانا هنايا. Et bien sûr la tactique هنا نبدا شكون نبدا؟ شكون نبدا؟ Doublé. Doublé باينه، كاين زويجه، كاين عدد الحمصاجي، et bien sûr المتالقه، المتالقه s'il vous plaît زاهده حور، تحياتنا لكم، مرحبا بك. مساء الخير عادل، ça va؟ Ça va؟ لاباس؟ الحمد لله، لاباس. الخير على كامل l'équipe، ما نقولش شكون باش ما نحرقش les cartes. انت ما تحرقيهاش، بوخالفه دوك يحرق كلش. باينه، دوك يبدا بلا اسم ولاقب هكذاك. Déjà حرقتني فيك. ايوا نقول ثاني، معليش كيما نهضر. اي والله خليها تهضر. بالي بوخالفه يهضر، ما بوخالفه. خليها تهضر. معليش، bon déjà la voix اليوم شويه شويه، باش نقول لهم برك مشاهدينا بلي حتى اليوم باش يعاودوا تولات، ça fait 2 jours انا بلا la voix. Exactement، باش voilà زايده تخدم العراس، اللي حب يعني عنده وليمه قريبا يكونتاكتيوها هنايا. Voilà، نقدروا نخدم لكم العراس، magnifique. اما نقول مشاهدينا وين ما كانوا، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. Et bien sûr c'est le retour تاع TMC، tactique كاينه، la clique كاينه، بصح مبدله شويه. مبدله شويه. هذه هي تاع الصيف، لازم نبدلوا. Et سلموا ثاني على ناس الغربه اللي راهم هنايا وبداو يخلصوا لهم الايامات، راهم رايحين. Exactement، دوكا بداو يقضيو المارشيات، بداو يخلصوا تمتم. Exactement، 10 11 ما تقدر تقضي، دوكا ما كاش. 9. العام ce que j'ai remarqué c'est que كانوا بزاف سما les Algériens اللي عايشين في الخارج جاو يجوزوا les vacances هنايا، فمرحبا بكم بصحتكم les vacances، دوكا قريب يدخلوا للمسيد. هذه exactement، هذيك الساعه زايده حاضره دائما، toujours bien sûr ال duo يكون حاضر في les émissions تاع سميره تي في، سميره مورنينغ، يعني اللي كانوا يتبعوا فينا في الصباح ودوكا يتبعونا كل الاربعاء، خميس، جمعه وسبت على 9 ونص تاع الليل، ان شاء الله نجوزوا des lives كيف كيف. Sinon نروحوا directement مخرج، نروح لك منا ولا نكمل لك منا؟ اعطيني رايك نتايا. نروح بونو غاز، نروحوا لبونو غاز. حبيبي خويا اسمح لي انا نجي نسلم عليك، خويا توحشتك، ما قبل انا نشوف فيك، بصح اللي حاب ما ندير ال geste هذاك. واش راك؟ لاباس؟ Ça va، لاباس؟ كيفاش الحاله؟ عاوتاني ما كناش نتسناو فيها. اصبر زيد نسلم عليك. مبروك عليك طفيله اخويا. الله يسلمك. مبروك عليك طفيله، تربى في عزكم ان شاء الله. ما تجيبك طمينه. ان شاء الله، ان شاء الله. السلام عليكم l'équipe، ça va؟ Tranquille. عباك شغل انسيستينا، ردونا ردونا حتى خلاص صمتنا لهم. ما حشموا، قال لك خلاص. Fin saison بصح. Fin saison، بالك احنا باش نبداو la nouvelle saison. ان شاء الله، ان شاء الله. انا معاهم يا خويا، c'est un plaisir عاودنا تلاقينا احنا. Bon نتلاقاو de temps en temps مع عادل، مع بو خلفه، زاهده ثاني تلاقينا في occasion، و l'équipe ما نهضرش. L'équipe جديده. ونحيي ثاني les immigrés كيما قالت لنا زاهده اللي راهم يوميا في سطوالي، نحيو كاع شويه تاع سطوالي، على بالك 400 مركز كيما يقول بوغالفا. ايوا ça fait plaisir، ان شاء الله نجوزو وقت شباب. الله ينورك، يعطيك الصحه. واش بيك تحمس؟ طيب. كرت la blague تاع بوخالفه، خليه كي يجوا les immigrés كاع يحوس طوالي، شغل l'euro عباك طالع، يبداو غير 400 مركز، طيب بروفيتيو. وصح غير 400 مركز حافظهم. صحتهم صحتهم. باينه بلي نهضروا كي نقولوا بونو غاز حاضر، لازم يكون بوخالفه يكون حاضر هنايا. الازرق سعاني حبيبي ودي عنواني، خويا العزيز تحياتنا لك. الله يسلمك، j'espère ما يكوبينيش. انا فرحت كي مديت له الكلمه ليه باش نكون à l'aise. دوكا شحال عندي الوقت؟ عندك واحد 20 minutes خويا. اروح اروح انا اروح، ولا ما تسلمش عليا. تزوج، كي تزوج. اروح، ما تسلمش عليا. اه نسلم عليك، ما تضايقلكش برك، الله العظيم غير حبيبي خويا. Ça va؟ لاباس؟ Ça fait bien، بخير، tranquille. هكذا. الحمد لله. Voilà مشاهدينا الكرام، راكم رايحين تشوفوا émission تاع السلام، توحشنا بعضنا الله غالب، هذه TMC، عندنا بزاف حبينا نخدموا كيف كيف. Ça va حبيبي؟ يا خويا ça va، الحمد لله. مساء الخير عليكم l'équipe اليوم معنا، كيما قلتوا انتم ما نقدروش نحرقوا les cartes، دوكي بريزونتيهم الاخ عادل. والله راني فرحان بزاف كي راني معكم، en plus انا حندوزو الصيف، les vacances. اللي قعدوا دوكا en ce moment نجوزوها معكم ان شاء إن شاء الله. نجوزو ايامات شابين. ان شاء الله يا ربي. سلموا عليهم كاع. Ce qui est bien حنا في الجزائر الصيف حتى لاكتوبر نوفمبر. Voilà، نقدروا نروحوا même حتى جونفي. Des fois c'est bien، des fois c'est pas bien ثاني، حتى نوفمبر ثاني. يلا من عند la tactique هذه اللي تعرفوها تاع رمضان، ولكن جات وجوه جديده، وجوه راح تزيد لنا ان شاء الله ال plus في l'émission، وجوه نحبوها، كاين بزاف منهم تتبعوهم يعني في les réseaux sociaux، هما c'est des humoristes ثاني محاضرين في ثلاثة لهنايا. ولكن نبداو بال beau gosse الحطه. انا ما بايش بلي عنابي parce que يهضر باللهجة تاع وهران، وبعد تلفت لي beau gosse، بعد تلفتها له. ايه اللهجة تلفها لي، شغل قاعد نسيت نهضر معنا في بالي وهراني، وبقى لا لا انا مع عنابه، كنت بصح وين l'accent؟ قال لي ما باليش، même هو ما بالوش وين l'accent. Donc حاضر معنا s'il vous plaît فارس بركات، تحياتنا ليك، وعطيني صفيقه حار على المصغر هذا يا خويا. الله يخليك فارس. ما تكفينيش حتى انا نسلم. حبيبي السلام عليكم. Voilà واش راك؟ Ça va؟ لاباس؟ Bien خير. والله لاباس. ما نقدرش t'imaginer واش حال ضربتني électricité مخطره، parce que رانا كاع مبروشين يا جماعة. Alors merci beaucoup على ما هي ماشي استضافه، هي ما استضافه. استضافة. انا ما غير حافظ غير merci beaucoup على الاستضافة هذه. دارك دوكا. على عرض العمل. جديدة. على عرض العمل. عرض العمل، merci beaucoup. Bon عيطوا لي بزاف، خيرت قلت نجي هنا خير، واحد ما عيط لي. واحد ما عيط لك. واحد ما عيط لي. Alors معكم فارس بركات، comédien de stand-up، ex créateur de contenu، درك ما بقيتش. هذه ما نقصروا les stand-up هيا باش وماما ça va الحمد لله. نسلم عليهم بزاف بزاف. En tout cas c'est la nouvelle génération اللي نشجعوها واللي لازم نكونوا معاها ان شاء الله، وراح يمدوا لنا وراح نتعرفوا عليهم، وانتم راكم تشوفوا فينا اللي ما يعرفوهمش راكم رايحين ديكوفريهم معانا. Sinon نبدلوا style كامل، يعني من واحد bien coupe شابه هكذا تي costaud، روحوا حبيبي الراس طابل هيك خويا بوب جاب جا هو وشعروه وتريكو فيه شعروه، جاب جيتاره بعود، جاب كلش. تريكو مكتوب فيه هيبي خلوي. حبيبي دار معاذ راهو toujours خلوي هكا à l'aise. معاذ بن ناصر s'il vous plaît، يعطيني صفيقه حارة عليه معاذ. صح معاذ. صباح حبيبي. شكرا شكرا جزيلا. لاباس؟ اللغة العربية. الله ما قدرتلكش. والله يا صباح الحمد لله انا فرحان. Ça fait plaisir. نقول لك علاش راني فرحان، parce que ما افضل قناة عندها هي سميرة تي في. OK، ودوكا كي تشوفني في سميرة تي في c'est bon معاذ high level، راك شايف؟ هي صح سميرة تي في ال high level. Oui تزيد تبرو فيها. Mais ما وحدها، donc تحية ليها directement. راني فرحان كي راني مع la clique et puis voilà. Ça fait plaisir. Let's do. مرحبا بك. دار داركم. هي ce qui est bien في tactique مع la clique في TMC، c'est que كاع لازم تكونوا à l'aise، ما عندكش droit ما تكونش à l'aise، ما تكونش à l'aise يا خويا روح للدار. هذه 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 هي. قعد واحد نبريزونتي ولا نروحوا. كل ما تكونوا spontanés كل ما نكونوا bien. Faut pas تروحوا spontanés بزاف، mais قعدوا spontanés تاع la télévision. Spontanés spontanés. Spontanés تاع la télévision. Exactement. قعدنا واحد فارس، واش درنا؟ انا نبريزونتيوه مسكين. شوف دوك نقول لكم مشاهدينا الكرام حنا واش صرالنا، حنا قعدنا بوخالفه بوخالفه بوخالفه، حبينا نزقموا الاسم، حبينا نديروا hommage لل bouche تاع مترو يا Station تاع مترو. عندنا بوخالفه وعندنا خليفة s'il vous plaît. حبيبي un jeune humoriste، des talents عباك، des talents في الجزائر مخبيين، c'est le moment يا جماعة باش تطردقوا وتبانوا ما تحبسوش. الله يحفظك. Ça va خليفة؟ الله يحفظك الله يحفظك. والله ça fait plaisir اني معاكم في TMC، saison جديدة هذه. Plaisir pour nous. كنت نشوف TMC الاولى، كنت نشوف هكا عندي quelques غير انت اللي شفتها، واحد فيهم ما قال شفتها. يا خويا فايت عليا، نكذب عليك؟ فايت عليا. انا في الدار سميرة دائما مديوره في الدار، شايف؟ هو قال لك انا قال العائلة يتفرجوا سميرة. صافي مدام سميرة زيدي لهم في la paye. فيها زيادة. ما تفرج، ما انا في الدار محطوطة ديما. خليو خليفة يهضر دوكا، خليو خليفة يهضر. هذه هي. والله راهم فرحانين، راني حاسس الدار راكم فرحانين، كاع راهم فرحانين. وعلى بالكم par hasard انا les sketchs تاوعي كاع سيحكوا على ال gâteau و les recettes وكاع، سبحان الله راني vraiment. ما تخافش. اني فيها. راك dans le thème. ماشي لازم اشوفوها. والله لا جات غير هكا، جات صدفة. ومن الصباح هو يحوس على les gâteaux، قال لي يدخل لسميره لقيت كلش وراهم les gâteaux يخدموه. يا خويا هذوك مخبيين، حنا هذوك دخلت بعد غير نحوس على راه اللي يديروه، وراه الكاطو اللي يديروه. اسمح لي، كان يحوس على الكاطوات والله العظيم غير جا ليا قال لي وقلبه قالها لي منيتو، قال لي باك بلي يعني ندخل من جميع مرة نشوفها في بالي ام وليد. والله قال لي نقعد نشوف يديها. والله كل مرة راهي تفوت عليها نقعد نشوف يديها نقول هذه يا ام وليد، صحيح ما لقيتهاش كاع. ال mystère تاع الجزائر هذه jamais راح تشوفها انا نقول لك. الله يوفق. En tout cas هذه la tactique مع la clique، مرحبا بكم كامل، bon retour اللي كنتم معنا déjà، ان شاء الله نجوزوا un bon moment. انتم مشاهدينا الكرام راكم رايحين نجوزوا معنا des bons moments، toujours le talk show اللي يجيب لكم des cadeaux، اللي يجيب لكم حاجات تربحوهم. Ça fait plaisir جي جوز émission، الناس تشوفك. ويزيدوا يربحوا cadeau كل يوم. انا juste في هذا ال moment ما نبغيش نكون chroniqueur، نكون متفرج ون partage. تقدر تلعب، تقدر تلعب. صحتي سعيده. Alors واش عندنا؟ عندنا cadeau اليوم، واش نربحوا؟ نربحوا هديه تلفاز تاع 50 pouces، 50. مليح، يساعدني انا ال chambre تاعي شوية صغيره. يساعدني والله. صغيره. يلا نبداو بالسؤال اللي راح تلقاوه في la page تاعنا انستغرام سميرة تي في بلوس، ويقول السؤال: من هي اول ملاكمة جزائرية اللي وصلت لنهائي العاب الاولمبية باريس 2024؟ ندير des indices مشاهدينا الكرام. احنا كنا يعني نعاونوهم بزاف. déjà التصويره راهي تبين. واش بك بونوغاز؟ بالعربية كش يقولوا 50 pouces، est-ce que 50 السبع الاكبر ولا ما فهمتش شي؟ 50 pouces خلاص، 50 pouces. انا المهم نسحق la réponse. pouces قلت بالعربية كيفاش تروح؟ انا صح كيفاش يقولوا ايمان خليف بالعربية؟ ايمان خليف اجابه ايمان خليف. يلا انتم راكم تشوفوا فينا، ما عليكم غير تدخلوا rapidement لسميره تي في بلوس انستغرام، تلقاو هذا le post، ما عليكم غير تكومونتيو، و fin d'émission ان شاء الله نديروا tirage au sort. tirage au sort مع اسماء تهضر راح هكذا tirage au sort. Alors tirage au sort راح نجبدوه ان شاء الله، نشوفوا شكون le gagnant ولا la gagnante اللي تربح معنا اليوم تلفزيون 50 pouces من عند سميرة تي في. Eh ben ça fait plaisir ولا غير toujours en force. لازم نزيدو نجيبوا les cadeaux. Oui، les cadeaux نحيو شوية les chroniqueurs شوية. هي مليحة لو كان نعاودوا نرجعوا فيها ال 5. فيها ال 5. شكون cadeau اليوم؟ Non. تيك ابك تيك ابك تيك ابك. انا عم بونوغاز. كاين cadeau اليوم؟ ابك صح، عندك 50 pouces و صح. يلا بيزن pouces. On enchaîne directement. مش بيك. والو. مش بيكم. سلامة الحمد لله. يلا sinon كاين ثاني اليوم رانا دايرين فارس، هو chroniqueur معنا بصح رانا دايرينه اليوم هو l'invité. حبينا نديروك invité معليش. لاز من ما لقيناش invité عيطنا لك خويا هذه. Sinon اليوم خلينا لكم ثاني des questions باش بالك الناس اللي حابة découvrir فارس، ما عليها غير تدخل ثاني un post sur انستغرام سميرة تي في بلوس، تلقاو تصويرته beau gosse هكذا حطها قاعد، بوزيو des questions وحنا قد طلع لي في البار. لازم ما نقدرش، راني نخدم عليك انا international صاحبي. روح صار عليك. انتم راح stand-up. Sûr j'ai vu في les commentaires كامل يحبوه بزاف بزاف. Oui والله غير عندك les fans الله يبارك. قاعدة خلصتوا. حاجة اللي زايدة انه même في ثلاثة les trois personnes يعني بعثوا قال لك معاد ça fait plaisir، mais apparemment صح واقع كاع فاميلتكم. خلصتوهم. En fait حنا عندنا واحد 24 بنادم هكا من 40 كا صح يعرفونا ويبغيونا، هما اللي كومونتيو لنا، هما اللي كوراجيونا، ça fait plaisir. الباقي هذوك 40 هذيك ما على باليش واش راهم يديروا، نوجهوا لهم التحية منا. Eh ben ça fait plaisir en tout cas voilà. Donc هذه هي، هذا هو باش بارتيسيبيو معنا انتم راكم في ديوركم، تقدروا تشاركوا وتربحوا معنا. Sinon تقدروا تبوزيو des questions الفارس بركات هكذا في la deuxième partie ان شاء الله. رانا رايحين نقصروا معاك شوية ونعرفوا quelques questions عليك ولا quelques réponses من عندك. يلا نروحوا directement نهضروا شوية parce que les Jeux Olympiques يا جماعة، انا نشوفوا الالعاب الاولمبية. انا عندي سؤال، شكون فيكم كان متانتيريسي ب les Jeux Olympiques à part في الحكاية تاع ايمان؟ مخالفة. معليش نهضر. تهضر ولا انت؟ شكون كان intéressé؟ لا لا. شكون كان يتبع؟ Intéressé. Intéressé. هلا واش كنت تانتيريسا باش؟ انا بابا كي يتفرج les Jeux Olympiques par exemple بوخالفه راه يجري وحدنا رانا في ستة في الدار كنتفرجوا معاه، كل ما يجري يقولنا اسس اس زعما سكتوا، حنا كاع ساكتين، هو يجري اس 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 حتى يكمل. Mais الحاجة المليحه c'est que مدار يتزاير بالك تبارتيسيبي ولا des fois نسمعوا même بالك des Algériens عندهم double nationalité ولا nationalité واحدة اخرى يلعبوا، mais jamais درنا هذه حكاية. ولكن من حكاية ايمان اللي دورتنا كامل، اللي خلاتنا اباك انا البارح كي تروحي نشوف في ال match boxe اللي jamais فهمت كيفاش comment ça marche، والله غير حاط تليفون مكونسونطري ويا الضرب وانا نحسب في les points. الناس في القهاوي، الناس في القهاوي كانوا في القهاوي c'est pour Exactement. En plus تحياتنا الكامل les Algériens اللي ديبلاساو وراحوا لفرنسا juste باش يشوفوا ايمان، plus les immigrés تما اللي يعني عمروا قاعة الملاكمة هذيك باش شافوا ايمان. Et d'un côté ça fait plaisir، ولكن هذيك la polémique هذيك اللي صرات هي اللي زعزعتنا شوية. Mais ce qui est bien c'est que هاد la polémique ولات بال positif على ايمان، parce que non seulement لحقت l'international كي ولاو les présidents يهضروا عليها، ولاو des personnalités هكذايا معروفين يهضروا عليها، et ربحت محبة الشعب، et encore elle a prouvé باللي. C'est une Algérienne وقدرت تجيب حقها ولحقت la finale، وان شاء الله تدي la médaille d'or. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. Beaucoup de courage ليها. اللي حتلعب normalement نهار الجمعه. Le 9. Le 9، le 9 exactement، راح تكون ال combat ان شاء الله ميدالية ذهبيه. نديروا la clique. خلاص بديت دوك اليوم جيت، اصبر اصبر. حبي راه حبي راه. السيد دابا بلي عنده saison complète مازال ما داش ماشينه تاع قهوه، راك حاطها لفرنسا. يا خويا شوف، انا كنت نستنى في la chance هذه تجينا في la télévision en plus مباشر. اي والله. ما فيهاش ال post-prod. ما كانش كيفاش. وانا لو كان جيت تشوف والله ماني تاع مباشر على كل حال، مش باش يكون تاع مباشر. ان شاء الله ان شاء الله. تبعثنا سميرة normal. هيا خلاص. جدا. طالب، هذا طالب. هذاك خمسة تاع les 50 postes تحطهم à côté تكونفرتيهم بي نروح نجيب لكم الحدث. جاب لي ربي هذا يحت خلاص حكايته اليوم يا جماعه، جاب لي ربي جاب لي ربي. خمم غير على روحه، عم بالي نروحوا كاع. نروحوا كاع. انا سمعتك غير سوادك. 15 تلفزيون. نروحوا كاع قلت لهم معليش. اي والله وحدك خويا احنا نحاوسوك. يلا sinon كي نهضروا ثاني على هذه الظاهرة هذه نلقاوها بزاف، يعني ماشي غير في الجزائر، ولكن نقدروا نقولوا بلي كانت ظاهره فيها تنمر quelque part، وكانت ظاهره فيها du racisme quelque part من جهة اخرى، accusations en même temps. C'est une athlète اللي كانت déjà في راهي تلعب، معناتها راهي en pleine compétition، وتزيد تخرج لها فيس كيما هادو، c'est vraiment difficile. Exactement. فارس. علاش فارس؟ علاش تسوست لك دروك؟ Parce que انت تحب تهضر على هاد les sujets par contre. Est-ce que parce que فارس، est-ce que parce que عشتهم نتايا؟ Oui، عشت بزاف العفسة. بونو غازي حسبني سرق لي. او يقرا في حافظ، اني حافظ. لا اني حافظ. كيما قالت زهيدة que الحاجة المليحه que ايمان ولات تلعب بال positif ماشي بال négatif، genre عاونتها باش ربحت وباش تكومباتي. Même نشوفوها في الفرحة تاعها كي تكمل ال combat كيفاش تفرح، تبان بلي قالت تبروفي بلي الشطحه، تبان بلي قاعد تبروفي حاجه. وانا beaucoup plus نحكي علاش parce que noir tout simplement، وهاد الحاجة اللي vraiment عشتها هنا، vraiment عشتها عباك كي كان وقتها نعيشها beaucoup plus كي كانت قبل تلعب l'équipe nationale entre كاش équipe من Sud-Afrique ولا 4 mois ولا 5 mois، وانا عيطوا لي باسم كاش joueur من عندهم. عباك عقبت 3 ans من حياتي عيطوا لي كوفي كوجيا. والله صدقني لا 3 ans في حياتي هو كوفي كوجيا. ودي ثاني كي نحكي que انا ما باليش، mais على بالي باللي كل واحد فينا on est tous des racistes، mais كاين des degrés، كاين اللي juste يجيبها بضحكه، mais كاين اللي mais احنا هنا في الجزائر ما عندناش هذيك vraiment تاع racisme، كاين البرا. وهذه هي الحاجة je pense كون جات لعبت هنا ما يصرالهاش هذاك كي كانت في l'international اللي صرات. Exactement. بالك هذه الحاجة des fois اباك même في l'humour كاين اللي يلعبوا على بهاد les blagues هادو، ما كيما انت واش راك دير في stand-up تاعك وين تلعب على هاد le côté الحساس ولا un sujet tabou نقدروا نقولوا. Oui parce que هذه وقتاش بديتها parce que التنمر وقتاش نعاني منه كي نكونوا صغار، كي نكونوا نقراو. وانا وقتاش بديتها بال concept تاع نوكل روحي قبل ما ياكلوني هما، نتنمر على روحي باش كي يتنمر عليا من بعد نقول له قلتها c'est bon. منا اللي بدات حكايتي مع زعما. دوكا est-ce que بالك فارس يتحسس من الناس كي تقول عفسه هكذا؟ Non، بالك كي كنت صغير شوية parce que la confiance كذا ما كانش عندي vraiment، mais دركا non، بالعكس وليت نحب واحد يتنمر عليا باش نعاود تجيني idée باش نوتيليزيها. Exactement. يهضر فارس على la confiance، le fait que بالك الانسان لو مقابلك يتنمر عليك يشوفك باللي عندك une confiance في روحك، il va jamais oser راح يقول لك ولا يقلل من قيمتك ولا يتنمر عليك. Déjà كي يشوفك انت عندك confiance c'est déjà كيما ايمان راه prouvé كيما ايمان اللي دارت في روحها confiance، والجزائر كامل l'Algérie وكامل le monde نقدروا نقولوا بلي سوتناها ثاني، وين طلعت ب 900,000 abonnés في ظرف quelques jours. طلعت ب 900,000 كانت فيها 100 et quelques ومن بعد ديكلونشات 1 million et quelques. Donc bravo et beaucoup de courage ليها. وكي نقولوا la confiance ثاني نهضروا ثاني على الانسانة الجزائرية اللي دات الميداليه الذهبية، اللي بالك كاين بلاد ما قبلتهاش قالت لك كاين بليسيا تحقرت. احكي ابو خلفه، هي ابو خلفه اللي حاب ندير لك كل منها قال له تحقرت. احكي لنا ابو خلفه بصح ماشي بوكسيه. شوف البارح هذه كي كانت بوكسيه، شوف راك تشوفوها انا عطونا parce que قصت روحي في ال coin. كان يتخيل روحو على نمور. هي bon كانت مع هذيك البلاد à l'âge de 15 باش كانت عندها blessure في ال genou، je pense que deux opérations ولا وحده، ومن بعد. ال médecin تاعها وال club اللي كانت فيه عطاو l'accord favorable la fédération تاع هذيك البلاد تاع فرنسا. باش يعاودوا يريكوبيريوها. قال لك لا لا، on peut pas risquer، عندها une blessure grave. Eh ben نشكر من هذا المنبر وزارة الشباب والرياضه، ريكوبيراوها، داووها، داروا لها les coachs تسمى professionnels auprès de l'Algérie. Eh ben الحمد لله، وين طلعت دات médaille d'or، قسما بالنازلات تاعنا طلعت في هذيك البلاد. Exactement، هذه حاجة شابه بزاف. عادل، تحقق، تعرفوا الحكاية هذيك تاع واحد امريكاني، واحد شينوي، واحد جزائري، وربح الجزائري؟ اه، تاع هي تحققت هذيك. C'est vrai، exactement. طلعوا les drapeaux كان امريكان منا، la Chine منا، الجزائر. Exactement. باش تكون عندها caractère، 17 سنة في عمرها. Bah oui. Il faut savoir ثاني بلي حبست une année complète مور ما دارت l'opération تاعها، وبالك مسكينه، j'imagine كيفاش كان l'état mental تاعها، وتقول لك c'est bon، j'ai perdu، اسمها خلاص la carrière تاعي، mais ربي ما فيه غير الخير. La preuve، واحد انا واحد ما كنتش نستنى فيها، حليت هكذا، دخلت في les réseaux، صبت médaille d'or الجزائرية كذا. عطيها. حاجة اللي تجيك واسمو تسمى c'est deuxième revanche ليها، c'est que فرنسا ما دات aucune médaille في gymnastique. Oui. Tout à fait. و c'est اول Chance. حاجة مليحه، la médaille d'or طلعت في فرنسا. في فرنسا. Et c'est la première algérienne, enfin africaine, اللي دات une médaille d'or في ال gymnastique. Exactement، bravo عليها، برافو عليهم كامل راهم يديو les médailles d'or ولا يديو ولا يشرفوا الجزائر. من sport جديد، شايف حنا والفنا غير في ال boxe ولا في الجري ولا gymnastique. اصاحبي كنت نتفرج ما فاهم والو. كنا نضربوا ونهربوا. كانت ال boxe ولا نمور كي تفرجت عليها على بالي غير اللي ما طيحش، راك شايف، ما على باليش كاع راه يدير، من بعد صفقنا. صح ولا غير صح؟ كيما انت قلت من قبيلة، البارح كنت تبع في la boxe، ما كنت فاهم والو. La boxe ما ça va شوية تبان كي تبان ضربه ولا c'est des points. يرحم بابك، بيناتنا entre nous، تما غير اللي تما داير هذا ال sport، ولا est-ce que كاين كش واحد فينا يفهم في la gymnastique؟ ما كاش. ما نكذبش. انا كيما قال لك خليفه، كنا على بالنا بلي لازم ما تطيحش. Voilà، ما تعترفش. وحنا والله غير يا ربي ما طيحش، يا ربي ما طيحش. انا وين فقت وين ربحت، parce que des fois même ما طيحش c'est des points، وكانت مزيره مع الامريكان و la chinoise هذيك، واقع كانت مزيره. وين فقت بلي كي دات médaille؟ طاحت. وراوها هنا plan serré، كي بدات تشوف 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 كيف راحت تما اللي فهمت. Exactement، وبكات direct parce que c'était un challenge ليها. Eh ben bravo، هذه هي. Donc sinon باك نهضروا على شوية زايدة الجزائر مع les Jeux Olympiques. Exactement. Bon، il faut savoir بلي الجزائر من 64 هي تبارتيسيبي في les Jeux Olympiques. Donc عندي الارقام، نهضر بالارقام. Alors من 1964 الجزائر دات 18 ميداليه، donc كاين 6 médailles d'or وكاين 4 médailles d'argent و 8 de bronze، ومازال خير قدامه كيما اللي دا اليوم سجاتي، c'est ça؟ جمال. Exactement، دا une Qualifié. La finale، donc ان شاء الله ثاني يزيد لنا une médaille d'or ثاني. Et il faut savoir باللي تحصلوا بزاف على ميداليات وشرفوا الجزائر في عده سنوات. Et ce qui est bien، c'est que دوكا الشعب تاعنا ولا il s'intéresse، خلاص نسينا شوية ال foot، دوكا اسمها في les prochaines participations انا راح نكونوا بقوه. Exactement، كي شفنا باللي les Algériens تنقلوا منا لباري directement باش يشوفوا ويشجعوا les athlètes تاعنا، ça fait plaisir، وننساو شويه، ماشي ننساو، mais نعطوا حق هاد les athlètes اللي ثاني راهم يشرفوا الجزائر ويرفدوا العلم تاع بلادنا. وكي نقولوا les athlètes تاعنا، نقولوا بونوغاز، نحكيو على حسيبه بومرقه، شغل la génération. انت كنت صغير واقيلا ولا كنت كبير؟ مازال ما فهمتش. كنت صغير. Sûr كنت صغير انت؟ كان في عمري 5 سنين. انا كيف كيف. Quelle année؟ Quelle année؟ بس نعرفوا. 5 سنين كنت باللحيه. اه، كنت ديت بوكلا. لا، احنا déjà كي نحكيو على هذا العام، on est représentés par les athlètes femmes. تشوف les deux اللي داروا سما ال buzz، اللي هما نمور وايمان خليف. La première médaille d'or qu'on a eue في الجزائر، c'était حسيبه بومرقه في 92، c'était une femme. تسمى depuis toujours تسمى les athlètes حنا، la femme a toujours تسمى été présente في les Jeux Olympiques. بالعلم تاع الجزائر. بالعلم تاع الجزائر. نحيو حسيبه بومرقه parce que c'était la première. Aussi كاين récemment le décès تاع le premier athlète algérien مصطفى موسى، الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده، اللي دا une médaille. اول جزائري دا ميدالية اولمبيه في 84، 84 normalement. 4 ولا 2 هكذا. نكمل نعطي الكلمة لمعاد parce que je pense que هو عنده اكثر معلومات. اه oui، مصطفى، باش نحكيو على مصطفى موسى، نزاد في 1900. دابا تفكرت بلي انت تهضر عليها. Non، à l'aise، à l'aise، حنا رانا la clique tactique، كي تجي عندك بعد تفهموا. C'est normal، oui. خرجتوا face à face. هذه la tactique دوكا تا profondeur. تفضل معاذ. بارك الله فيكم. مصطفى موسى نزاد في 1962 في الغرب الجزائري. كاين اللي يقول لك معسكر، كاين اللي يقول لك وهران. حنا pour nous زعما معسكر ولا وهران c'est كيف كيف، l'essentiel يكون هو algérien. مصطفى موسى هو اول رياضي جزائري دا médaille للجزائر في 1984. وين؟ في لوس انجلوس. الله اكبر، في الامريكان حبيبي. الله اكبر. عنده parcours كبير ما نقدروش نحكي تما وين كاين les plus grandes stars de ouais، ما نقدروش نحكيو على ال parcours تاعو parce que عنده CV ما يخلصش. mais malheureusement مصطفى il nous a quittés. عندها واحد الله يرحمه، عندها واحد سمانه ولا في 3 اوت توفى مصطفى. mais الحاجة المليحه c'est que الممثل والفنان محمد يبدري المقيم في امريكا il a profité في les Jeux Méditerranéens تاع وهران وجا ودار معاه documentaire. دركا راهو في ال post-prod، مازال ما خرجش ال documentaire. et je crois بلي documentaire هذا زاد طلعت la valeur تاعو، وانا واحد من الناس اللي راني باغي نتفرجوا. Donc voilà. ربي يرحمه ويسع عليه ان شاء الله، وربي يرحم كامل. la mort تاعو n'était pas attendue، ما كانش مريض، دار accident، قعد 3 mois في اسمه hospitalisé ومن بعد. ربي يرحمه ان شاء الله، وربي ان شاء الله يصبر الاهل ديالو باش يشوفوا فينا في هذه الاشياء. en tout cas هذه هي، كاين بزاف ناس سواء في التمثيل سواء في الفن ولا في ال sport ولا اللي شرفوا الجزائر، اللي رفدوا الراية تاع الجزائر، ولكن اليوم ما راهمش معنا من الدنيا هذه. Donc ربي يرحمهم ويوسع عليهم. يلا مشاهدينا الكرام، احنا نروحوا directement من les Jeux Olympiques نروحوا les Jeux Olympiques تاع TMC. نبداوهم دوكا معليش. OK، rapide، خفيف ظريف، لازم تكونوا très rapides tactique لازم. بدينا les jeux. بدينا les jeux، عندنا 5 دقائق، عندنا 5 minutes ونروحوا la pub. OK صح، اروح اروح اروح، اجري اجري، اروح اروح اروح، سهل، اروح. وقف شو لهنا، وقف لهنا. شفالو ال jeu تاع رمضان اللي كنا نديروا واحد التصويره هكذا؟ صح، التصويره هذيك ماشي دوك ورقه، دوك راهي في l'écran. OK، راح تسقسيهم l'équipe تاعك، هم l'équipe تاعك، تسقسيهم وشنو هي. ايه لا لا. devinيها. هما يقولوا ايه لا لا، ويسيو يعاونوك شويه. يلا مشاهدينا الكرام، jeu ساهل ماهل، راح يسيي ي deviner واش كاين من اللور. ابعث لي التصويره الاولى، ابعث. حيوان؟ لا. لا. آلة؟ لا. حاجة نخدموا بها؟ لا. نديروا بها sport؟ اه. وشنو هذه؟ نديروا بها sport. عاود عاود. بها sport. نديروا بها sport parce que نهضروا على les Jeux Olympiques. لا، قلنا حسب قلت sport، قلت لك. sport. نديروا sport. حاجة نديروا بها، c'est sport. sport اه. c'est sport، وشنو؟ ال boxe؟ واه. بصح ما كملش. واش كمل؟ واش يكمل؟ هباك tellement تا واعر و tellement تا خشين، خليفة قاعد يشوف فيك ما قدرش يقول. خلعني. لا. لا لا. كيما ال combat تاع ايمان خليف اللي كملتها بالخطا. عليه احنا. خليفة خليفه، حنا كان télépathie، قريت في عيني. يا ابو خير. Bravo، un point ليهم. في عينيك. يلا بوخلفه. Oui. انت لازم تلعب دائما contre، دائما تلعب contre. كي نمور، c'est bon، ماني. يلا. OK. راح نعاونوا. يلا اسمع، زيد دور l'écran، زيد دور. لا لا. زيد دور هكا بركة ما شافها شافها. صح، ابعث لي l'image deuxième. اه هي. عينو هنا عندي على بالك. لا لا، يدور هكا يدور هكا. هيا. راني هكذا ها. قولي برك. اهدر، ابدا. هنا. يا حد شحال ضياقه. ابدا. روح sport. Oui. Gymnastique. Non. بالي تصرا كيما الاخر، football. عنده الوقت، عنده الوقت. Boxe. ما عندوش، ما عندوش. L'athlétisme. Non. Les boules. 10. جيدو. 9، 8. Volley. لا موح، ما تخربطنيش. Non. واش كاين sport او ميتون participaو هذا العام تاعنا les Jeux Olympiques؟ Non. اه. Non. شنو؟ la boxe، karaté؟ Non. Non، زيد زيد. Handball. زيد. Volley. بارايز. Football. هذا واش كاين؟ زيد. هذا اللي بلا معروفين. بالون. بلا. بلا با حبيبي راح تريح. Natation. راح تريح، راح تريح، راح تريح. واش كاين؟ آه. خاطيني انا. Vélo. يعطيك الصحة. معليش. حنا تاع بالون. هذا اللي ربح. عجبتني أنا. يا اسمح لي، perturbاني انا ما ماشي. لا لا لا. حبيت نزيد vélo، vélo ي perturber. Vélo. خليفه، اروح معايا. طالب اروح اللجنة معايا. باللي ما يزيدش يجي يوقف عنده ثم ي stresser. عنده الحق. ايوا. زيرو رواحكم. شوف في عيني، شوف في. خليفة ما كانت tricher خويا. صاي. صح، OK. محمد. بوخلف اسمه بونو غازي. صايب دينا. سو ابعث l'image. ما ندريش. ابعث l'image. روح روح. يروح سكسي. Sport. Sport. Sport، gymnastique. لا. لا لا. زيد زيد، على درت لي هكا. ماشي sport هذا، ماشي sport. كيف ماشي؟ Sport، لا لا. بنادم. ماشي اه Sport. ما بالي. بنادم، ما تقولوش. ايمن خليف. لا. كيليان نمور. لا لا. القى sport. هذا واش حفظوا من les Jeux Olympiques. ومرقه. ماشي بعيد. ال athlète الاخر، ال athlétisme تاع اللي يدير athlétisme. ايه واسمو؟ اوه. مرسلي. oui ديك وحده، عرفوا وحده. صح، ما نعرفش، انا ما نعرفش الاسامي خالتي، ما تعطينيش اسامي. عادل، اسمح لي. جيت نقول له قالوها. اسمع. دقيقه دقيقه. جيت نقول له كنزه باش نقول له مرسلي، بصح من بعد. دقيقة دقيقة برك، نعطيكم انا par exemple، انا en tant qu'animateur عادل محمد صاجي animer، انتوما كنتم تلعبوا، انا واش نسمع في l'oreillette؟ اسماء، اسماء، مشاهدينا الكرام، هي معدة البرنامج، تهضر معايا في ودني، دير applaud، دير applaud، دير applaud، شغل دير applaud، دير اسماء ها. في خاطرك. حبست. ديروها احنا، ديروها احنا. اسمع، في خاطرك. درتها وحدي اسمع. ماشي زعما applaud، ماشي زعما واحد يقول لك applaud باش تطلع دير applaud. c'est vrai، عندها صح، انا ما حسيتش كاع بلي ربحت، حسيت غلط. déjà بفهمك حاجه، راك تلعب مع واحد يتريشي number 1. لا. باش تفهم. ما تريشيناش. les notes لا لا. تاعكم. tricher tricher، يلا معاذ. تسمى تريشا. يلا الاخرانيه، يلا vite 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 باش نروحوا la pub، مور la pub نقصروا بها. نعاونوك نعاونوك. باش نقول لكم منظر. إيه، تبع. بزاف هذا الجو. تبع. تبع، عاونوني. تبع. صح، عطيتوا لي équipe فشلت جدا. الله غالب، زيد سمحينا، غدوه. دار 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 دار. واش بيك زايد؟ normal. c'est bon. هادي. ابدا. خليها ما تعرفهاش، خليها. يعطيك. sport. عرفتها عرفتها اه. مرا ولا راجل؟ مرا. إيه، واش دخل؟ واش راني نسقسي. المرأة. واش؟ إيه. كمل. تجري. اه. حسب ابو المرقه ولا كيف يقولوها؟ من بعد. قريب عليها ياك؟ من بعد إيه. 10. واش ما ما ديروش la pression. ايه هي اجري. 5. لا. 4. هذيك اللي مارفين نقولوها، نديروا بها les exemples هذيك. لا لا. بعد نديك تتعشى في بني مراد، عندهم واحد العشاء. indice، اسمها جاي شباب وحده. روح، زيد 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 زيد، هيا. انا ما اسمها نعرفهاش. غاغ، اسمها غاغ. مور حسيبه، مور حسيب عميروش. موراها كاين واحد اخرى ثاني جده. تفوره تفوره، مور حسيبه. مور حسيبه، تفوره تفوره تفوره، مور حسيبه. يعطيك الصحة، برافو، يعطيك الصحة. عجبيني. نوريا نوريا مراح، وش بيه؟ نوريا بني مراح. راكم عاجبيني. الحديد والحقره فيها. زيد مراح. حسيبه دركا وراحت لي، كي قلتيها اليوم انا ما حفظتهاش. نوريا بني مراح. jusqu'à maintenant شحالكم رابحين؟ 2 0. 2 0. لا les questions يا هما. فاتو فارس ولا مازال؟ شوف مشاهدينا الكرام، راكم تاع رايحين توالفوا الموسيقى. ال rythme اللي هذا وين التحق بنا هذونا ويشوف ال TMC، راكم رايحين تفهموا حاجه. نهار نبداو les jeux حنايا تبدا الخلوطه، كي نكونوا نهضروا على les sujets هايلين، شوفوا نمدوا راينا ونقصروا ونضحكوا ونلعبوا. ليك مازال زايده، سي تفهمني فهميني زايده. وقتاش الموسيقى؟ وقتاش الموسيقى؟ آه. les jeux. آه. مع غدوه فرجكم. غدوه غدوه. غدوه. ايه ما l'équipe نوصيكم يعرفونيش. حاجه. تعرفني jeu تاع يكونوا. الموسيقى سي ولعبوا غير مع زايده parce que impossible impossible. voilà. impossible. sinon. يلا. تخسروا. لا، انا وياك نروحوا ليه. نعاودوا نذكروا بكم مشاهدينا الكرام، انتم راكم تشوفوا فينا، ما عليكم غير تروحوا تريبونديو على la question اللي راهي في انستغرام هكذايا باش تربحوا معنا تلفزيون 50 pouces، و la question سهلة مهله، donc هي: ما هي اول ملاكمة جزائرية اللي وصلت لنهائي العاب الاولمبية 2024؟ شحال ما تبانش في التصويره هكا. ما تبانش في التصويره. باش كاع. impossible تبان في التصويره. كاع. بالها شويه. يلا rapidement، sinon نروحوا ثاني بوزيو les questions في la publication تاع فارس. دوك شوية هكا مور la pub نتلاقاو directement في TMC ونكملوا l'émission. العام ما تلعبش انت وزايده، ما تلعبش. اما انا ما لعبتش. عباك. ما تقلقش. كي تقوم تقول فارس جيني شاف فارس في راسي، ما فهمتش. نسلموا عليه، نسلموا عليه شاف فارس، نسلموا عليه. يلا فاصل، directement نواصل مع l'émission تاعنا TMC. يلا مشاهدينا الكرام، عوده لكم انتم لكم تشوفوا فينا على سميرة تي في من جديد في l'émission تاعكم TMC. TMC اللي يجيكم الاربعاء، خميس، جمعه وسبت من 9:30 حتى ل 10:30، بالك نزيدوا شوية quelques minutes نسرقوهم باش نزيدوا نجوزوا معكم وقيت كما لازم الحال. bien sûr حاضرين معنا خليفه، ça va؟ ça va très bien. tranquille. fort. الحمد لله. فارس ما لعبش، داقت لك، راك لهنا. راك لهنا لهنا. اليوم. كيفاش تلعب ونزيدوا نسقسيوك ونزيدوا واش بك؟ عجبتني. عجبتك. و surtout كي راني كلش. ما تسقسينيش نلعب. بونوغا، ça va؟ ça va، انا نلعب، انا نربح، انا نديك. بصح شريكي ما تبدلش انت. لا. toujours هكذا. ما نحبش نخسر يا. mauvais perdant مولودي. ماشي mauvais perdant، نخسر يا. هذه هي، هذه في خاطرك خويا، في خاطرك وفي خاطر l'anniversaire خويا. ديك بوخالفه، بوخالفه. عليك. اما انا ما نسبقش. اسمع، دابا كلشي يقول لك صح في اللي صدق. ماشي. في اللي سبق. ماشي في اللي سبق. ويقول لك يبكروا الخضاره. وش بيك انت؟ ريح انت. عقبك توزوجت لها توزوجت لها. المشكلة عنده نص ساعة ويصرفق. انا شوف انا l'ambiance jamais نراطيه malgré خاسر زعما انا ما نتلزومش. واش كاين اليوم مولوديه؟ craquage اليوم مولوديه l'anniversaire. شحال؟ l'anniversaire 103 سنين. الله يبارك فيك، طوال العمر ان شاء الله. ان شاء الله. حياتكم حياة ولادكم ولاد ولادكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. الدراري كيف كيف يسيبورتي مولوديه؟ لازم لازم par obligation ولد هذا. ما مختوم جاي مولوديه ما كاينش كيفاش. يا خويا بالبركة عليكم والبركة كامل عشاق مولوديه الجزائر، كل عام وانتم بخير ان شاء الله وكل عام مولوديه بخير. يلا نروحوا directement لعند فارس. فارس واجد شوية في les questions، حبينا نسقسيو quelques questions نعرفوا باش الناس تعرف عليك شوية. déjà نهضروا créateur de contenu stand-up. حب نلعب. حب نلعب. اصبر اصبر اصبر. حبس في النص ساعة الاولى. لا سقسى خليفة فارس وحنا خاسرين. صاي سقسي الرابحين انتم عندنا. انا حنكمل معاهم. ما فهمتيش اسمحوا لي. حنا شغل تاوعنا دينا coupe d'Algérie كدا شغل c'est bon c'est vrai oui oui oui. دا coupe d'Algérie. bataille d'Alger دا 61 62 l'anniversaire. دوك نسقسيو حولي l'équipe تاعك راكم ça va منا. راكم بخير. c'est bon نسقسيكم بالواحد ولا جماعة؟ واحد كيما سقسيتهم بالواحد. زاهده راكي bien. très bien الحمد لله. الحمد لله. بو خلفه الحمد لله. vélo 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 نتاع الجبال. تبعش انايا ال vélo، احتراماتي للرياضة. super bien super bien. الحمد لله. راكم تبرديو في الوقت مع la fin تقوليش علاش. OK OK. يلا نروحوا directement لفارس. فارس حبينا نديكوفريو عليك شوية دوك نعاودوا نوليو الفارس. déjà واش درت في حياتك؟ واش قريت؟ انا واش قريت؟ واش قريت انت اصلا في حياتك؟ ديت الباك، طلعت قريت sciences économiques، قريت شوية ما عجبتنيش قلت لهم السلام عليكم ورحت لل domaine artistique parce que حاب ال domaine artistique. D'accord d'accord. قريت تمثيل ما قريتش؟ لا par contre كنت حاب نروح نقرا، كي دخلت شافوني قالوا لي انت اللي كنا نحوسوا عليك، هذه صح. après شاركت directement في هذه المسرحية ومدوا لي rôle تاع فار. OK تما وين فهمت على كانوا يحوسوا عليا والله صح الصور vrai مدوا لي rôle تاع فار. صح. بعدا علاش دخلت la création de contenu؟ Est-ce que كانت هي الباب الخفيفة ولا تم اللي قلت ندخل باش نبان بها؟ ما عجبنيش قلت لا من بعد جا لا exactement ما كنتش. انا المرة الاولى كنت حاب ندير stand-up les stand-up comédie، بديت نتفرج démarrage من نهار اللي حبيت نتفرج اول، بديت نتفرج عبد القادر السيكتور اول حاجة. Après directement ما لقيتش vraiment طريق، mais كانت tendance انستينا ام جي دي زاد العفايس هذوك. هيا بديت ب la création de contenu يوتيوب انستغرام يوتيوب انستغرام فيسبوك كاع كاع واش كاين. Après بشوية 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 درت théâtre، من ال théâtre رجعت les stand-up comédie. Théâtre بصح ما قريتش genre stand-up. صح شكون بالك الباب الاولى اللي تفتحت لك وقدرت تطلع بها sur scène؟ Bon ديكوفروني الجماعة تاع الجيرير بروشينغ event، ديكوفروني في les castings تاع مونترو parce que مونترو جاو داروا mon premier مونترو Algérie اللي بارتيسيبيت فيها، وتما اللي ديكوفروني ومن تما اللي بديت تما مع الجيرير اللي بديت les stand-up. Parfait. دوكا باك مع الجيرير ولا دو كاين plus d'événements اللي تقدر تطلع بهم sur scène؟ Déjà هاد العام بارتيسيبيت pour la première fois في ال festival تاع الجيرير ال saison 6 6 yes بارتيسيبيت فيها pour la première fois. Et من تما اللي بديت même بديت نخدم على ال spectacle تاعي وحدي. وما كنتش وحدك ثاني، كان كاين خليل حاضر، خليفة كاين معاذ، خليفة pardon ومعاذ. معاذ كنتوا حاضرين ثاني فيها، بصح انتم محتاجين نهاركم باش نسقسيوكم. ما نسقسيكمش Normal. مليحك حاب تهضر انت خليفة. لا كيما تبغي عادل، كيما تبغي هنا كيما تبغي. تسقسي خليفة راح يمد لك même réponse تاع فارس، كي تسقسي معاذ انا نعطيك même réponse. سبحان الله. Donc لو كان تلوعونا كاع في نهار نلعبوا خلاص، نلعبوا خلاص. يلا sinon سؤال واحد اخر. طلعت sur scène OK c'est pas les réseaux sociaux، ماشي دير فيديو تكوبي وتمونتي كيما حبيت، تطلع sur scène دير des blagues وما يضحكوش، صرات لك ولا ما صرات لك؟ لا هاد la question في راسي. Sur scène صرات لي. Oui كي ضحكوا ما يضحكوش، ما يضحكوش. نهار ضحكوا صرات لك. Des fois c'est un humoriste الولد هذا. لا اسمح لي، هذه vanne تاع خليفة ديتها له. خونا لي قلت لها في les coulisses، خونا لي. ايه بالكو شوف ياكل كلش لتحتها في les coulisses. هذه شفناها، هذه باش تزيدوا تكونفيرميوها. ما فطرتش يا اخو. Bien sûr jamais فطرت jamais تعشيت مدام. كنا في رمضان ما فطرتش. صح وما ضحكوش علاش؟ En fait le même texte اللي لعبته ضحك في ailleurs، كي لعبته تما ما ضحكوش. وشنو هي la conclusion بالك؟ Est-ce que ال public ماشي كيف كيف؟ Est-ce que لازم chaque région تلعب عليها؟ هي كاين plusieurs éléments اللي لازم يكونوا هكا، لازم يكون ال mood vraiment باش تجوز هذيك la soirée شابه. Mais حاجة ملاحة فيا que Genre جاي noir tu vois، ما نحشي، genre ما يتبدلش la couleur تاعي، يحسوني normal بصح انا من الداخل مانيش normal والو، بصح انا من الداخل مانيش normal. نعطيك question، انت راك دير stand-up تسمى درت بالك plusieurs villes في الجزائر، شكون le public le plus réceptif، le public اللي يمشي plus facilement؟ Bon لقيت، bon انا malheureusement jamais لعبت في عنابه. تسمى ما غادي يقول لك jamais ضحكت، حتى غادي يقول لك انا bon jamais. ما على باليش، ما تسليتش مازال. ما سكونش هذا خو غلط. خاطي منا، بصح remarqué ت que وهران ال public تاعهم وهران معروفين. هايلين. تحياتنا لهم. الفن، tout ce qui est فن، ils sont à jour معاه، سواء في l'humour، في الغناء، في الله يبارك. Sinon بالك شنو هي الحاجة اللي خلاتك تنحي الحشمة ولا trac sur scène؟ ال rôle تاع الفار. لا صح، ال rôle تاع كي حطيت في parce que هذاك ال pire. طالع قدام الناس فار ما بقاتش، كي طلعت فار c'est bon، قلت اي حاجة حتجي normal. السلام عليكم. C'est bon ما انا سيميها حبيت. سعاد الفار ما كملتش، كي ال public بالك حكيت لهم حكاية وما ضحكوش، من بعد واش دير؟ ماشي حكيت حكاية ما ضحكوش، زعما تحب هي كل واحد 10 minutes عنده 10 minutes، انا في 10 minutes ما ضحكوش. Oui. كيفاش كانت؟ لا كيفاش درت؟ انا هذيك la soirée واحد ما ضحك. هذيك la soirée واحد ما ضحك. Même pas واحد. ما دا والو. Public سكايري، طاح في public سكارة، قال انت ما نضحكولكش، فهموا علاه. Parce que في les comedy clubs نطلعوا نتيستيو des vannes جدد، تسمى ماناش même pas sûrs منهم، تسمى في هذيك la soirée اللي لعبناها لعبنا sûr باللي sûr حنضحكوا، وكانوا ال public شوية واحد ما ضحك. حتى كان شريكي في الجريمة ما يعني انا جبت في انا يسقسوا فيك، خلي حتى يسقسوني انا غدوه ولا ما نقولوش. انا ضحك واحد. كاين عفسه الصدقة، صدقه هذيك. Yes. OK صح، OK دوك نديروها نشوفوا est-ce que يضحك نضحكوا ولا ما نضحكوش. ديرها دوكا، est-ce que نضحكوا ولا ما نضحكوش؟ تصدق نسيتها، عبالي باللي نحكي عليه بصح نسيتها. لا دوك لا en fait علاش نحكي على الصدقة؟ بها ما تضحكش. لا لا السكتش تاعك تنسى. لا اسمعوني، خليوني خليو يهضر، خليوني. صح انا علاش قلت قبيلة، قلت كل واحد فينا فيه raciste بصح ما يعرفش يدير، ما عبالوش باللي racisme. Par exemple هذه العفسة تاع les Africains. OK Genre كلمة les Africains genre c'est du racisme كي تقول على صدقه صدقه des Africains، parce que même حنا des Africains، تسمى هذه وكاع نقولوها les Africains، بصح نقولوها بصح حنا ما على بالناش. وعندي صحابي يقولوا لي يقولوا لي كي نحكي على ال racisme يقولوا لي بلي تحكي بزاف على ال racisme، ما كانش منها. بصح كي نشوفهم يديروا هذه تاع les Africains ما فهمتش، نقول له ما فهمتش est-ce que كاين racisme، ما فهمتش. وعلاش remarqué ت انا تصدق صدقه وصرات لي صح. هذيك المرة كنت قاعد مع صحابي في واحد la table، جا واحد من تصدق صدقه طلب منهم كاع وصح وصل لي نخزر معايا وراح، ما دارليش كاع، ما قاليش même pas هات ولا توسوست. وقتها confirmé ت كنت حابس في واحد ال feu rouge، في هذاك ال feu rouge كاين واحد يطلبوا في الطريق، طلب من الطوموبيلات كاع، وصل عند الطوموبيل تاعي عباك بقى حال فمه هكا نبقى ندير هكا، même عباك دار عيط الاخرين قال لهم روحوا تشوفوا. اني genre اني sûr واش imaginé ت، اني sûr باللي كي يروح لل chambre تاعو علق ال chambre، علق الفوتو تاعي هكا في ال chambre وكتب فوقها yes we can، اني قدوة عنده. لا هذه الضحكة تكذب، اني sûr باللي وليت قدوة عنده هذاك sûr. C'est bon ضحكت، تفضل. ضحكنا صاي، ضحكنا. الله يخليك وربي يحفظك، الله يخليك. عليك علاه ضحكت على بالك، parce que هذاك الصوت على الضحك يديروه كيما يكونش الضحك. صح كاينه. Après كاينه حاجة بالك les humoristes انتوما تقدروا تقولوا لي est-ce que c'est vrai ou pas. ما ضحكش كاين. Non كاين des vannes، كاين des vannes لازم لهم un public، لازم لهم واحد l'ambiance باش يجوز. Oui exactement. Sinon لو كان ما يكونش ال mood هذاك ولا غير تحكيها لي هكا ما نضحكش. لا بصح ça dépend du public. دوك كاين بالك des artistes نهضروا زعما فرنسا اللي يديروا stand-up تجيبوا لهنا ما يضحكش. انا انا artiste ما نحكيش عليه franco-algérien، ذاك العام جا لعب spectacle هنا في اسمه نعرفوا نقولوا رضوان بوغراب، صح جا دار spectacle هنا وتما سما vedette en France à l'époque. شوشو دار première partie تاعو هنا في الكازينو، الغاشي عيط جبنا شوشو ما ضحكهمش هو، Parce que الاخر c'est truc ماشي عنده ال public تاعو، سما c'est pas vraiment. Donc هذه الحاجة اللي واعرة. واش نقولوا حنا؟ نقولوا la capitale culturelle تاع l'Algérie، سما واش هما les codes تاعنا اللي يضحكوا بينا. Donc حنا كي نجي نديروا stand-up لازم يكونوا les conditions تاع stand-up، Parce que حنا ماشي universel ال public algérien، ما ننساش على كلش. Ouais سما كي تجي لهنا l'Algérie وتحكي له على عفسه صرات في فرنسا هو ما على بالوش بها خلاص. Donc لازم كي تجي هنا تعرف الوضع تاع الجزائريين، تكون enfin ال texte هذاك تاعك ت adapter ه l'Algérie. Ouais ال public algérien يشد روحو. ما بيق يضحك لك ما قدرش يشد روحه. Exactement. Parce que يشد روحه شغل تاع كاينه حاجة ثانية يضحك. كاينه حاجة دوكا رانا نسيو نلونسي، ولا كاين بزاف الناس يسيي تلونسي des jeunes talents، des jeunes artistes، des jeunes humoristes. انت راك كلها شقيت باش تشوف des spectacles، fais l'effort خويا. صح. اطلق روحك. هذاك اللي راهو sur scène. كاينه حاجة واحدة اخرى، des fois نلعبوا في les comedy clubs، سواء في وهران القنت ولا هنا le 28 comedy club، يضرب publicité. هاي عجبتني شيخ، درتها اكثر من رامي. Des fois والله يا عادل غير واحد هكا par exemple ملي يدخل هو مداير كيما هاك les humoristes كاع الفوت كاع هو مداير هاك jury. Exactement، صح. كي يكمل يجي يقول لك والله قتلتنا بالضحك، يضحك الداخل والله العظيم صح ولا غير صح. La soirée complète هاك. Non c'est ça. كي يكمل يقول لك شوف j'ai passé un bon moment. صح. ما عندوش تلقى public هكذا. يضحك دخلاني. محمد عباك شي يقول لك pourtant انا جاي ما نضحكش، شايف زعما تضحك من الداخل، تضحك من الداخل. Mais donc c'est un message ليكم نتوما، donc ولا فتو شقيتو باش تشوفوا ce genre d'événement، حطوا روحكم à l'aise، reposez، اسمعوا، parce que لازم تسمع، لازم تفهم، لازم تكونسونطري مع l'artiste هذايا، بس au moins تضحك شوية وطلع لهم ال moral يا جماعة. مسكين حكى قلبه كاع حكى. لا parce que كاين ثاني حاجة، ماشي كيما كي دير blague، parce que في spectacle ساعة حدير واحد ال relation بينك وبين ال public في spectacle تاع ساعة، mais كي تجي تحكي une blague واحدة. Exactement. هي بالك ال contact الاولاني مع ال public لازم شغل تخطفوا في هذيك les premières minutes، sinon ما يركبش معاك. كاينه عفسه واحدة اخرى، حنا في les comedy clubs، علاش نروحوا les comedy clubs ونلعبوا par exemple كل خميس ولا ما باليش نتستيو les blagues تاعنا. حنا par exemple ما نقدرش نريبيتي وحدي، انا par exemple les blagues يضحكوني، قادر تروح ال public ما يضحكوكش، donc هذيك les comedy clubs نروحوا ونتستيو فيهم les blagues، هي laboratoire تاعنا. Une fois نكونوا من blague باللي راهي sûre تطلع تماك نطلعوا l'affiche ودير هذاك ومنا la preuve. Et la preuve كي حنا ما نديروش ticket ولا عفسه كيما نقولك 50,000 ولا 100,000 تجي تتفرج، ولا نديروا شابو قد ما ضحكت في la fin تحط هذيك خلص على حسابك انت. Exactement exactement. Donc نديروا un sujet ان شاء الله في هاد les émissions الجايين وين plus de détails هذه مليحة. يلا sinon دوكا حنا نديروا ثاني test باش نشوفوا est-ce que كاين ناس بزاف يتبعوكم. بعثوا لنا des lives عندكم في les réseaux تاعكم دوكا هكذايا، ديروا des lives، ديروا des lives، des lives يلا باش الناس تفهم وباش انتم مشاهدين يعني تفهموا بلي صح رانا live، باش تقدروا تبعثوا لنا وتلعبوا معنا وتقصروا معنا يعني en direct على سميرة تي في. Donc نخليكم ديروا les lives تاعكم باش نشوفوا est-ce que كاين حركة شوية عندكم في les réseaux sociaux. Sinon عندنا ثاني وحده راهي معنا هنايا في البلاطو، يعني chroniqueuse اليوم برك تدخل وتخرج، ولكن à partir de demain ان شاء الله تكون معنا في l'équipe. تريح اخيرا لقيت شكون تونس. خسارة عليك زايدة، parce que انا عييت وحدي يعني حطيتك بالعاني، بصح غدوه ان شاء الله تكون معاك وحده. يلا mesdames messieurs عندنا la rubrique تاعنا est-ce que على بالكم، على بالكم déjà la rubrique اسمها على بالكم، على بالك، على بالكم، على بالكم. يلا كيف نستقبلوا ريما دخل، تفضل معنا صفيقه حار عليها ريما. ريما برافو، مرحبا. كيما لا خلاص سامحه تصفق ما تخلصش حبيبي. وش واعرة هذا المخلوق. مرحبا بكم. Ça va هذاك هذا نورت الحالة. هذا وين؟ هذا وين؟ احنا ما عجبناك. ما تحس شوية ال niveau طلع هكا كذا، ما دخلت سبحان الله. نرجسية عندك كان problème. لا وانا زعما نشكر فيك ونقول لهم جيبوا لي، وجاب لي ربي هذه راح نجيبوا لها مدريه تطلع شوية. جاب لي ربي. Oui شنو هذه النرجسية؟ النرجسية عندك est-ce que انت على بالك اصلا واش هي النرجسية ولا قد تسربي في الكلمة هكا؟ سربي برك. عباك فكرني في هذيك تاع كي ندخلوا كاش ما هكا تلقى post تاع فيسبوك خطيبها ما ردش عليها يومين، نرجسي يمارس الصمت العقابي، pervers narcissique. وين نروحوا نصيبوها؟ في التيك توك، في الانستغرام، فيسبوك، partout. وشن هي نرجسي؟ عيني لخ. دوك نقول لكم حاجة، شفتوا باللي تدخلوا هكا الانستغرام تلقى كاش ما واحد مبوستي فوتو موري العضلات، لابس تريكو تاع خوه الصغير باش يوريك هكا les abdos، هذاك ماهوش انسان نرجسي، هذاك ماهوش انسان كاع. هذاك قا صارف على عضلاته. هذا صحاب اي والله هذه. تسمى دوك هذاك صارف على عضلاته، حبيبات بيض، طرف سكالوب، باطا بروتين، صحيت. النرجسي حاجة واحدة اخرى خلاف. اللي هي على بالك شنو النرجسي؟ معليش. الشخصية النرجسية هي في حد ذاتها اضطراب. انا اكحل ماشي نرجسي. اللي هي narcissistic personality disorder. علاش قلتها ب l'anglais؟ OK ما باليش باش نقول لكم بلي عندي master en anglais برك. الله يبارك. Donc ولا اضطراب شخصية النرجسية هي نوع من انواع عدم التوازن العقلي. سبحان الله كيما انت سوا سوا. صحيح، خير مثال. انا نجيك ب l'exemple ما نجيش بلاش. donc هذا الانسان علاش عنده هذا الاضطراب ولا عدم التوازن العقلي؟ بس داها في روحه، تقدر تقول هو وهذاك الشابو تاع نوميديا même taille. قد الارض. donc الشخصية هذه النرجسية تلقاه باللي انسان يحب يمشي بهذيك العقلية تاع يا ارض نهدي ما حدا ادي. سبحان الله. normalement كامل تعرفوا انسان كيما هكا في حياتكم. كاين بزاف. معليش انا جايين ليهم. كل واحد ويحصل فيه واحد هنا، واش بيكم؟ donc هذاك الانسان يحب باللي الناس لازم تهتم به اضعاف مضاعفه، لاخاطش هو يحس روحه باللي يستاهل الاهتمام المبالغ فيه وحتى بدون مبرر، يعني ما يحتاجش يدير لكم انجاز باش تقولوا عليه واو، هو بالنسبة ليه وجوده برك واو، انه يهضر معاك راه داير فيك مزيان. كان جانا واحد في راسنا دوكا. oui. زلاتان. وكاع خممنا بوخالفه. ماضي الجزائر انا جاني واحد في راسي. انا خممت بوخالفه. كيما ابراهيموفيتش. oui. قالت مرتو شري لي cadeau، قال لها je suis déjà ton cadeau، c'est déjà زعما كي راني معاك حسراه. معليش دوك انا على بالي بلي كاين بزاف، كل واحد شكون الشخصية اللي جات في راسها، وممكن ماشي على الناس اللي نعرفهم كامل. donc معليش راح تجي واحد test خفيف ظريف باش نعرف est-ce que ينطبقوا عليه، باش نعرفوا est-ce que نرجسي ولا مش نرجسي. خاطر قادر انسان يستاهل مدح كيما انا مثلا، ولا انسان واثق من نفسه حنا نقولوا عليه نرجسي. لا علينا. donc انتم تدخلوا لولاية علم النفس ترحب بكم. صح. تلقى لاري تاع انوش مافيا. صح. هذاك والو كمل طول الدورة الاولى والو، الزوجة والو، اللي على la gauche ايه تلقاه هابطة ما تهبطش، رايحين نرجسي تلقاه الفوق باهي يطلع اطلع دهشت شوية اشرب رامي عاود رجع القرعة. و est-ce que على بالكم باللي النرجسي يشرب رامي؟ ما باليش. في ميسكم علاه؟ هو fort يشرب حاجة fort. سبحان الله. رامي اعطينا زيدها بدراهم. جا message augmentation de salaire مليح. augmentation salaire. ريما خالصة بال double. بريما بريما غدوه يبدلوا sponsor على بالك. ما كاينش يبدلوا غير déjà هو راه داير ريجيم راح يبدل حاجة واحدة اخرى. لا علينا. donc مع ديك الطلعة تلقاو النرجسي مقعمز تم. سبحان الله. كي توصل واش يقول لك؟ شقيت كاع على جالية، تعبت، عادي نستاهل، علاه؟ خاطر انا خير منك. صح. دوكا نروحوا لاصل التسمية تاع هذه النرجسي، كيفاش جات اسم النرجسي؟ هذا الشيء يعود الى الاساطير الاغريقية. OK. قال لك باللي كان كاين واحد الامير اسمه نارسيس ولا ناركيسوس. هذا الامير ربي عطاه قدر كبير من الجمال اللي خلاه يكون متكبر. واحد النهار ذاك الامير قاعد يمشي فات على قلته. صح. شاف الانعكاس تاع وجهه في الماء عجبته روحه، تم يتخنزر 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 حتى تفلوشوا عينيه، كي تفلوشوا حكمته الدوخه طب طاح في البحيرة هذيك اغرق. ما صرات لك خداوج العميه مسكينه. هاي donc هو كي مات في هذيك البحيرة قال لك على اطراف البحيرة، حسيت روحي في التعبير الكتابي اللي كنا نخرطوا فيه وين رحت عقب الصيف. لا علينا. على اطراف البحيرة انبت زهر النرجس. والنرجس سبحان الله عنده نفس المواصفات تاع هذا الامير نارسيس، انسان دايها في روحه بزاف. واش عم بالي شتو هو طايح في الاخر. معليش كي قالت نفس المواصفات قلت بالك حول قعدت نشوف على هذاك هو اللي كان قبل هذاك شباب بزاف وكاع. هذاك هو. لا لا qualité d'image، qualité d'image برك، qualité d'image. بكري بكري ما حكموش مليح. بكري كي تزوج مع بنت خالته ما كانش تخاف. صح. قال لك باللي هذه الزهرة تاع النرجس هي تحمل صفات تاع الانسان النرجسي، تشوفها بزاف شابه من برا بصح هي بزاف سامة لمن حولها من الحيوانات، يعني مش عارف عندها درجه حموضه عالية اللي تخليها تقتل اي انسان ولا اي حيوان عفوا يدور بها، يعني ما كنتش راح تاكلوا النرجس normalement كيما القريوسه logiquement. donc عرفنا اصل التسمية. لا شميتوا شوية ريحه تاع خرطي تفكروا راني قلت لكم الاساطير الاغريقية، تسمى هما اللي قالونا خاطين. OK. donc مادام جا هذه نرجسية fort، هذه نرجسية غير في les rubriques تاعها. انا نقول لك كملي. عرفنا اصل التسمية. صح. قلت لكم في البداية باللي كل واحد فيكم جا انسان في راسه. donc انا نقول لكم الصفات تاع الانسان النرجسي وشوفوها تنطبق على هذاك المخلوق ولا قضاء يا درا. OK. يزيد عليها، يعني ضخم من حجم انجازاته بشكل مبالغ فيه تحت شعار المندبه كبيرة والميت فار. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. روحوا ال deuxième. يستنى. لا هضرنا على واحد انا واحد هو سبحان الله. ايوا خليفة مازال ما قلناش ما نقولوا. عرفتها صافي. اصبر. يستنى الاطراء والشكر حتى بدون انجاز. اشكروني ولا نشكر روحي. صح. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. راح تثبت عليه. هو المخير كاع، وهو اكثر انسان مهم على وجه الكره الارضية، يقدر يحس باللي وجوده اهم من طبقه الاوزون. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. نروحوا دركا يتقن فن التلاعب. فن التلاعب هذه شتيت نحكي لكم الحداثة علاه يتقن فن التلاعب. سمحي لي ريما، oui احنا مطولة، انا لازم نكتب، لازم نكتب. دوك فن التلاعب هذا واش يدير؟ هو في البداية تاع العلاقة اللي تربطك بهذا الانسان النرجسي يحسك باهميتك في حياته بمجرد ما يضمنك، راح ثم يرجعك تحس روحك اكثر انسان منبوذ وغير مرحب به في حياته. انت يديك النيف على عمرك وتقول نلم نيفي اللي راه تكركر في الارض ونخرج من حياتي، يقول لك والله قد تقعد بعير انا قاعد تمسخرو نشتيك ويلي عليك ووجودك مهم في حياتي وحياتي بلا بيك ظلمه، ويلحق يبكي. اييه صح، اييه sans citer les noms. وانت قد ترجع سبحان الله يا خويا، خلصت l'électricité ويرجع الضوء. ايوه دوكا تولي انت حياتك ولا حياته ما تحتاجكش. تقول معليش نيفي تمرمد في الارض نهز ونعاود نرجع. يقول لك شوف ما خلصتش l'électricité عاودوا كوباو les compteurs، ارجع ضوي الحالة وانت ترجع له لاخاطش نيفك مرمد déjà في الارض. donc بعد ما ترجع لهذا الانسان واش يعاود يرجعك؟ يرجعك في هذيك الدوامة تاع ها هو رضا، ها هو غضب، ها هو راح، ها هو رجع، وهنايا يشبع هذيك روح التلاعب اللي عنده ولا روح التملك الزايدة اللي عنده. عرفنا الانسان النرجسي وشنو هو؟ طبقه الصفات عندكم عند هذه الشخصية. انا نشوفه في وحده هنا سبحان الله عامله هكذا. سبحان الله. احسن حاجة نقولها لكم، اذا تلاقيتوا مع انسان كيما هذا واش ديروا؟ تهربوا. قلع. صحة ريما، صحة ريما. سمحي لي mais bravo bravo bravo. ايه هذه راح تديكوفريوها مشاهدينا الكرام، راح تقعد معنا وراح تكون معنا ان شاء الله في كامل les émissions تاعنا تاع TMC. اليوم برك جبناها دخله خفيفة وظريفه ودخلتها واعرة، يعني ما دخلتش زعما انا خفيف ظريفة. دوك جيت قلنا زوج كلمات هكذا، راني هنايا هاي ماركات but direct. يعطيك الصحة، merci beaucoup. C'est bon طلع هاي صح، بارك الله فيك. هيا سلام ريما. ايوا الو يلعب فارس خليفة ومعاد. عندكم خدمة دوكا parce que حنا comme اليوم première émission تاع لازم نتوما ديروا الديكور، ديروا كلش. OK يلا بعد الديكور لهنايا مشاهدينا الكرام راح نلعبوا معكم un jeu très facile ساهل ماهل. لازم نفهموا برك ال concept بلي les blagues اللي راهم عندنا يعني c'est des blagues مخدومين parce que سامطين، d'accord؟ ماشي هما ما يضحكوش، حنا ما نضحكوا، حنا راح نسيو نضحكوا بالصماطه. donc كاين هنايا زوج اللي راح يلعبوا معانا، واحد contre واحد، الخاسر يخرج. لا غير les régisseurs ولا هذايا les régisseurs خويا. Alors c'est très facile. واش راح نديروا؟ راح نلعبوا des blagues، équipe منا équipe منا، واحد يلعب contre واحد. les blagues ما عندكم خليناهم لكم تقراوهم بعقلكم à l'aise. Bien sûr تفضل تفضل جيب الكراسة. Donc انا رايحين نعطيكم واحد les blagues يا جماعة صامتين شوية، ما ديروش علينا، بصح est-ce que الصماطه هذيك يقدروا يضحكوا بها ولا لا؟ لا تقدر تضحك، oui فيها خير زعما. Tellement باسله que تضحك. ايوا بعقلكم l'équipe bien حاله غادي نخلص عليها عادل. Merci beaucoup. كيما راكم ريحوا ريحوا كيما يلا خلينا Direct. والله غير تلعب، والله العظيم غير تلعب، والله غير موراها. يلا عندكم les blagues تاعكم، عندكم les blagues c'est très facile. جيب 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 les blagues، جيب les blagues، جيب blague ك، جيب blague ك وروح. الخدمة اللي درتها ناقصه درك كيما جبتش les blagues. Humoriste يتمشى بلا les blagues. صح كاينه حاجة très importante، لازم لنا concentration، العين في العين، العين في العين، صح صح، العين في العين، concentration كبيرة. OK صح، نبداو بخليفه. خليفة concentrer مليح في la blague تاعك ولازم تخرجوا. OK صح، معاذ لازم تروح تريح. كان حنا نضحكوا تخسر من l'équipe ديالكم. ما تضحكوش، واحد ما يضحك، راح نبدا نبكي. يلا 3 2 1 خليفة تفضل. شوف هذا واحد ايوا كانت فيه السوسه، راه عند dentiste قال له قلعهم كاع خليها وحدها باش تربوا. يخمم بها علاش؟ ريقل واعر يعذب شوية، واعر واعر. معاذ شوف خليفة صاحبي، انا ندخل لك direct. تفضل. كاين واحد يحكي مع وحده، هيا قال لها تزوجي بيا، هي من الفرحة واش دارت؟ تصرعت. هيا كي نهضت شاف فيها قال لها ولو كان نقول لك باللي قارعت شي دقيقة. خسر هو. خسر هو. لا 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 لا. حبيبي السلام عليكم، ça va لاباس؟ والله لا. un point خويا. ما لازمش يصحى. Allez خليفة allez. ما خليتنيش. معليش ضحكت روحك. بصح معليش. عاود كملنا la fin برك، حبيت نسمعها. كيف ما انا نقولها directement، كيف فطنت قال لا لو كان جيت نحكي صح يا درا واش يصرى لك؟ Pas vraiment. خليفة حوزي. ضحكت. انا non ماشي هكا مازال. لا لا خلاص. اعطي له. نحكي له وحده والراس. هاي روح احكي له وحده، اعطي له بونص. لا لا ورقة لا والو. هذه الحكاية هذه نموت عليها، ما تضحكش غامله تقتل، mais à chaque fois نحكيها. تفهم شوية في الموسيقى ولا لا؟ شوية. Alors كاينه بقرة تلعب ال violon، واش نسميوها؟ ما على باليش. Musicienne. معاذ. تفضل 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 معاذ، نهضركم. يا شابه يا شابه يا شابه. زايدة تفضلي معايا. ابو خلفه. لا لا زايدة، راح نبعث لك واحد اخر. ابو خلفه، يا ابو خلفه نديروا remplacement. OK. نبدلك. شكون يجيب؟ OK جيب فارس. عطينا فارس قبل ما يدخل، قبل ما يدخل. صحيت خليفة، صحيت. قبل ما يدخل. خليفة. يلا فارس، يلا يلا فارس فارس فارس. فارس. يبكي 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 لنا. ما بكى. OK يلا، العين في العين، العين في العين، العين في العين، صحيح. دولة شرفنا فارس، شرفنا. بو خلفه بدا. رمتني على راسي parce que شوف حكمة يا كل حد تخسرين، راك اللي حكمة. Non سيبريميوها من ال jeu هذا. حتى تخسر، صح. OK بو خلفه، concentration. فارس. اليك الخط. موح ما تبداش. خلاص موح خلاص، او تقلق تقلق صح. اثبت وجهك فارس. وش بيك بو خلفه؟ راني داير ال caractère تاع ايمن خليف. راني شوف يا خو، ما قدرتوش مزير. Caractère. D'accord. البوكر يخدم مش بيك. تلت ورق ضار بهم، هيا هات لك. قال لك واحد تلمو هو كريمة، يحب الناس ويحب يفرح الناس، زادوا عنده توام، تلمو كريمة واحد من التوام هذاك عطاه للطبيب. هذه هي la blague. واش راك تسنى؟ نقول لك كبر وختنوا له ودخل للمسيد. هذه حكاية ماشي انا اللي كتبتها راه. صح. استنى فراسويت. كاع نستنى ما فراسويت. امنتش. اسمع، رميتيني على راسي. هيا فاس. OK. قال لك كاين جوج صحاب قاعدين يمشيو، لقاو قفله تاع سروال مطيشه، واحد هزها، قال له صاحبه، قال له لك ما تسحقهاش اعطيها لي. قال له الاخر، قال له لا راني نحوس على سروال. ما خطا شوية. ما صعيبة صعيبة صعيبه. انا ما فهمتهاش، ماشي انا اللي كاتبها عشان نفهم. يلا. قال لك واحد اباك دقيقة، اسمح لي مشاهدينا الكرام، لازم تعرفوا بلي les blagues هادو ما كتبتهم اسماء، اسماء والهام، اسماء والهام. يلا بو خلفه. قال لك واحد شرط الزينة تاع مشاور، كي رجع للدار بهدلاتو مرتو ويماه، قالوا له هادو غاليين، تشريو هادو تشريوهم غاليين، روح ردهم. قال لك عاودوا ولا منين شراهم؟ نواضري ما جبتهمش. قالوا هادو ما نديوهمش، جو قالوا هادو ما نديوهمش، جو كبار على نيفي. بصح ضحكوا. اباك بلي حاجة ضحك الاخر. حاجة bizarre، الحاجة ال bizarre c'est que بديت لهم les blagues قبل ما بدينا l'émission، قلت لهم يا جماعة باش اقراوهم شوية، بو خلفه مازالوا يدير هكذا. لازم بعد ما قدرتش نقرا. باش نقول لكم برك. المهم عاود ردهم له. لا لا اسمح لي اسمح لي اسمح لي، ربحت انت parce que تضحك الاخر. Oui oui ضحكت. L'équipe تاعو خويا صح، سر صاحبك خويا. صحتك. معليش نحكي واحدة. احكي واحدة bien sûr. الرامي participer. حاب نلعب. يروح. صح. قال لك واحد، قال لك دايخ شوية، ماشي هاز باطا تاع مسامير، تعرفوا مسامير، طاح له مسمار، خزر معاه قال له اطلع، خزر مع ديك المسمار قال له اطلع، مسمار ما ريبوندالوش، قال له ما طلعش، قال له لا، عاود رمى المسامر الاخرين قال لهم جيبوه. ضحك ضحك الاخر. لا لا راني خاسر ما عم. هو خاسر خاسر، هو خاسر خاسر. يا صاحبي صح. زاهده بونو خاسر. زاهده رانا معولين عليك، رانا معولين. سمحوا لي بصح انتوما حبيت نقول دقيقة l'équipe بالعقل برك. عيسى بايليش هذوما لازم لهم réunion تروح 77 ساعة. وش وصينا كاع راح. يلا زايدة حوس. الحاجة اللي ما نعرف محمد بونوغاز ما تعرفش تحكي. اسمها حقرعه كاع. هاي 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 تحكي راني جبت point. هاي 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 انا عونوا عليك زايدة. صح زايدة biologiste. Concentration. انا جبت والله اش تحكي. Bon هنايا شكون اللي ما حش يضحك؟ بونوغاز ساهل بونوغاز. C'est le jeu تاع شكون ما حش يضحك الاول. Bon public. صح نبدا نحكي. لا لا تبدا هي. نبدا هو تحكي rapidement. نسكت ها نبدا. صح Vraiment ما نعرفش نحكي. جماعة تاع الصيادين راحوا يصيدوا وعندهم الكلاب. كيف الحوايج نحكي. خسرنا. اصبر بالعقل بالعقل زايدة. Concentration. خلاص خليها تبدا هي الاولى، خليها تبدا هي الاولى. صح صح. هاي روح. قال لك واحد الخطرة تشوف فيا بصح باش تضحك. واحد الجاره كل يوم تشوف جارها المشحاح يشعل الضوء يطفيه. علاش؟ علاش؟ قول لي علاش؟ مشحاح. كل يوم تشوفه يطفي ويشعل. يلعب على ال compteur ولا كيف؟ في ميزك علاه؟ ما على باليش. كي راح تسقسي صاحبته يقرا في كتاب وكيقلب الصفحة يطفي الضوء. ضحك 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 ضحك. Non ما ضحكش. J'ai dit من قالوا يضحك جد وقتي نهضر. هيا راه جماعة تاع الصيادين يروحوا يصيدوا بكلابهم، عندهم الكلاب تاعهم تروح تجيب الفريسه. شو تقرا بصح الفريسه الفريسه فريسة الفريسه الفريسه في غير كلب واحد ما يروحش يجيب، كي يسمع الصوت تاع الرصاص يخاف. قالوا المولاه دير العراس اللي فيهم الرصاص والبارود نقرا. هذه حكاية. ايه حكاية علاش ندير كاع هاي ضحكت. ايوا عطاوك رواية ماشي blague. هذه حكاية طويلة ولا يزيد عليها على تحية لفريق الاعداد. قالوا دير العراس كي يسمع الرصاص والبارود يتعلم. اضحك نفس انا ماشي يتعلم. انا يتعلم. انا اسمع نتفاهموا القانون، نتفاهموا القانون، نتفاهموا القانون. حاجة كي نحكي حكاية، كي نحكي حكاية نقدر نحكيها زعفان، نقدر نحكيها بالضحك، المفيد هو اللي ما يضحكش. ريح ما تزيد، ريح ما دير قانون على حسابك. لا لا صح. كمل خير حبيت نفهم الحكاية. قالوا والله نسمع. صح. قالوا المولاه دير العراس وين كاين البارود والرصاص. كي يسمع البارود والرصاص في العراس يولي ما يخافش. 6 شهور après داه العراس من جابوه باش يصيد. انا اللي نحكي، انا نحكي نقدر نحكي. خلاص اصبر كمل كمل. غير سمع رصاص بدا يزغرد. هذه حكاية واش راني قال لك مش مكتوب. زايدة كانت تضحك راح تلاقي الضحكة. لا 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 اسمح لي. ولا كاين les anciens عندهم. هي زايدة هي اللي خسرت parce que ضحكت من الاول. ضحكت من الاول معناتها تاك رابح. ال cadeau تاعنا تاع اليوم اصبر ما تقلقش. ال cadeau تاعنا تاع اليوم خرج طابله خويا خلينا نكملوا l'émission. يعطيك الصحة. بارك الله فيك. اي واحد يعاونوا. يلا يلا rapidement مشاهدينا الكرام احنا juste بعد هذا le jeu هذايا يعني اللي فاشلين فيه بامتياز يعطيكم الصحة. ضحكنا اقسم لي blague. اباكم باللي la tactique تاعنا شغل والله العظيم لازم كاش نهار نديروا لكم les coulisses l'émission. يعني مشاهدينا الكرام تبعونا كيفاش نتفاهموا باش نتلاقاو في l'émission، واش نتفاهموا كامل كي ندخلوا للبلاطو نتفاهموا باش ما نديروش كاع واش تفاهمنا. Oui oui شغل c'est ça ال principe. ما شقحت لها، ما شقحت لها. اسمع لنا بونوغا، اسمح لنا. يلا نروحوا directement، ما قعدناش بزاف في الوقت ونروحوا نديروا tirage au sort تاع شكون ربح معانا. يعني oui l'écran 50 pouces. ها نكومونتي وحنا نقدو Commentez خويا دوكا حيخرج واحد من كامل اللي كومونتيتو ودرتو la réponse على la question ما هي اول ملاكمة جزائرية اللي وصلت لنهائي الالعاب الاولمبية 2024. Commentez دوك شوية نديرو tirage. يلا sinon bien sûr راح نديرو ال quiz يا جماعة الخير. نروحوا le dernier jeu نقصروا بعقلنا، تبعوا مليح كونوا خفاف. عباك انتو vous êtes les seuls تقدروا تعرقوني انايا هكذا facilement. انا ولا هما كيف كيف كاع. سؤال شي واحد فهم الحكاية تاعي. واحد ما ولا يزغرد تعلم يزغرد صافي. معناتها كي راح للعرس ولا يولول ما ولاش تعلمش البارو ما ولاش. انا قريتها ما فهمتهاش ما دوك فهموا مسلسل اعتبروا سيناريو. صح تبعني مليح تبعني مليح. Le jeu très simple. دوكا حنمد لكم un quiz. ال quiz الالعاب الاولمبية. خلاص ربحنا. صح. لا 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 réellement اللي راهو رايح يريبوندي juste OK تمدوا شكون فيهم واحد يغني. معناتها الخاسر اللي ما répond اش على la question حيغني. بصح الغنية اللي حنغنيوها اليوم اللي هي حبيت انا نكبر معاك. Oui تاع عبد الرحمن جوزك. صح، معناتها من جميع واحد يخسر او راح يمدها، يخير واحد فيهم اللي يغنيها. OK d'accord، OK متفاهمين؟ متفاهمين. صح، نروحوا للسؤال الاول. استنى، c'est par شكون نعيط الاول؟ كيفاش؟ الفار واش درنا؟ دقيقة بلاك، الفار واش درنا؟ est-ce que نمدوا لهم كل واحد وحده ولا اللي يرفد يده مع الهراج كل واحد وحده؟ OK باش نبداو بالرابحين بالخاسرين بالرابحين. OK يلا نبداو ب l'équipe تاع فارس بونوغاز وخليفة. السؤال الاول يقول، ما عندكمش بزاف في الوقت وسمعوا مليح، في اي مدينة اقيمت لاول مرة الالعاب الاولمبية؟ سهلة. est-ce que في برلين؟ اثينا. est-ce que في لندن ولا اثينا؟ بعقلك عندك وقت يخلص répondez. Normalement. Alors وقتاش؟ في اي مدينة قلت وقتاش؟ قلت اثينا 1800 ولا عفسه. لا ماشي، واش قلت la réponse؟ اثينا. اثينا واش وقتاش؟ علاش وقتاش؟ في اي مدينة اقيمت لاول مرة، ماشي من وقتاش. انا سقسيتك وقتاش؟ وقتاش 1800. كي 1800 شحال؟ 98. 1859، يعني اللي كانت في اليونان بمدينة اثينا. برافو. سعيد محمد، سعيد محمد خادم انا. Bonne réponse. صح. شكون اللي تقتل هذه زعما قالها لك؟ بوخالفه يغني. بوخالفه يغني. Normalement تشاور براسك. بوخالفه ما كاش كاراوكي وحدك. ما نعرفش les paroles. حبيت انا نكبر معاك ربي العالمين. شوف عندي بوخالفه. يلا بوخالفه. انا نكبر معاك خلقني رب العالمين. هذه باينة. كل مكان. هيا راه بوخالفه، هيا بوخالفه، هيا خف. هيا بوخالفه. حبيت انا نكبر معاك خلقني ربي العالمين. كمل. في كل مكان، في كل مكان نكون معاك بحال الحال، بحال الحاجب والعين. محاجب. حبيت انا نكبر معاك شغل حميد عاشوري خلقني ربي العالمين. في كل مكان نكون معاك. يغني يغني مليح. بحال الحاجب والعينين. والعينين. حياتي كلها ليك، محال نعيش بلا بيك. يا شيخ حالف أربعة. نعم ما نسمح فيك طول ما أنا وانتي حيين. حيين. خلاص صحيح. C'est bon. اسمح لي خويا، اسمح لنا la prochaine fois. Ce qui est bien c'est que ضحكنا اكثر من les blagues ديالك. هي حاجة شابه كاع في الحكاية. نفرجك. صح. راك واجد la question؟ هذا الميكرو. ولا غلطوا يزيدوا يغنوا هما. Ça va شوية. راك مليح، راك مليح. Bien. تبعني la deuxième question. خير ملي quelques-uns يغنيو دوك. La deuxième question تبعوني مليح ليكم انتوما، اما رابحينكم 1-0 في هذا ال quiz برك، sinon رابحين كاع les jeux. Oui معليش. ما هي جنسية أول بطل أولمبي متحصل على ميدالية ذهبية في العالم؟ Est-ce que من أمريكا، بريطانيا ولا ألمانيا؟ بريطانيا. نقول perturbé، ما تدخلوش روحكم. نقول مين بنيان. Concentrez concentrez. سهلة. ما تهضروش. أمريكية. زيد ساكتينهم. ايوا vas-y. أمريكية. أمريكية. Oui. أمريكية sûr. Oui sûr. Sûr. Oui. عندك اسم، عندك les informations؟ ما نقدرش نقول لك، نتحفظ على المهم. دبرتها quelque part هذه في les coulisses. وخلاص. Alors c'est جيمس كونيلي، جيمس كونيلي. منين؟ فيليبس من امريكان. واسمه؟ صاحب اول ذهبية اولمبيه بينها في القفز الثلاثي. هذه هي. Donc le 6 افريل 1896. شكون يغني؟ Deuxième troisième question. شكون يغني l'équipe؟ خليفة. انا décidé. OK. مسيو خليفة. مسيو خليفة. تسمى بوخالفه ومن بعد خليفة. خليفة بوخالفه. خليفة بوخالفه. خليفة بوخالفه. Toujours نكبر ثاني. حبيت انا نكبر. Les paroles انا ما نعرف والو، هو بالك. OK الفار مدلي عفسه واحدة اخرى. تفضل معايا معليش، جيت تفضل معايا دقيقة معليش. نعطي له les paroles. نعطي له les paroles. هاك les paroles. Les paroles. شوف اروحنا هنا. عندك طريق ال lycée. Oui ب les gestes الشاب خالد. ب les gestes الشاب خالد. تبسم. انا عندي طريق ال lycée ولا دلالي. عباك هو début carrière حب يزيد la carrière direct، سما direct فات carrière. شوف سهلة، طريق ال lycée ويا دلالي. طريق ال lycée عجبك عياتني. تاع صعيبة. طريق ما تيميتيش خالد. عاونوه عاونوه. هذا ما كان ابتسامة. طريق اللي شوية. زايدة حبسي لي les paroles. راني لقيتهم. عندك عطيهم لي. استنى هما. هيا روح يلا. زايدة spécialité هنا كلشي كاين. يلا 3 2 1. بصح les gestes يلعبوا دوره. يلا. هيا روح. مرحبا بيا في عالم ال memes، اليوم ندخل بقوة اليوم. bon عاونوا في الدخلة. وطريق عاونوني في الكليب، ما تعاونونيش في les paroles. يا l'équipe. طريق ال lycée ويا دلالي، طريق ال lycée عقبوكي عياتني وانا. طريق ال lycée ويا دلالي، طريق ال lycée عقبوكي عياتني انا. دلالي مانيش منكم درتو رايكم وانا كي ندير انا ويا دلالي، كي ندير انا وياك. اودي هذا هو الغناء. صحيح غريبة صحيح. الله يحفظك. أسوأ مقلد، أسوأ مقلد في العالم. مغني بالك مقلد. يلا ميرسي زايدة وعندي تليفونك. معليش. alors نروحوا للسؤال الثالث لكم l'équipe اللي خسرتوا. شريكي zéro تقليد، zéro تقليد. لا غنى لا les réponses لا والو. لا شطيح لا والو. حنا كيف كاع l'équipe رابحين، رابحين. ريحوا عقلك، ريحوا عقلك. يلا سؤال لكم، من هي الدولة العربية الأولى اللي شاركت في الدورات الأولمبية؟ مستغانم. est-ce que مصر، سوريا، الجزائر؟ مصر. سوريا، مصر، الجزائر. مصر. أنا كون جات لينا مصر. مصر. ما تغلطوش، فيها دلالي وفيها مصر. sûr مصر. هما كاع sûr مصر. واش من عام؟ علاش هما ما تسقسيهمش على العام؟ ما فهمتش l'application تعطينا سؤال انت تزيد واحد، ما فهمتش والله ما فهمت. واش من عام؟ زعما لعبتها ما تعرف زعما. هذه شغل بونوس، انا جاوبت صحيح. 1912 كيف كانت مصر هي الدورة الخامسة. السنة عليهم l'équipe bravo. يلا شكون؟ بوخلفه. لا لا خلاص. لا لا زاهده ماشي autorisé. معاذ مستعمل مليح نربح. معاذ معاذ شباب المشكلة. معاذ واش يغني لنا معاذ؟ جلطي معاذ. انا خير chanson اسمي ماروكو صغيرة. ماروكو صغيرة. والله ما نعرف ماروكو صغيرة. هاي معاذ نغنيك شوية خير. لا ماروكو ديروا له الحنة. تفضل. شباب يغني ديروا له الحنة، وديروا له الحنة وب les gestes تاع الحنة ما على باليش شكون غناها والله. المهم تيميتي الحنة. يلا بونو غازي يدير الحنة الفارس وانا نجي نغنيكم بالكليب. عطونا برنوس، عطونا. يلا تفضل. عطونا لي ندير له شغل برنوس. حنة تاع رجال باش ما هيا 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 rapide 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 rapide. هيا بسم الله. اروح لهنا. قصر البيض. انا ست شمع، نسد شمع. يلا 3 2 1 let's go. وديروا له الحنة. ايوه وديروا له الحنة، وديروا له الحنة للمازوز ديالنا، وديروا له الحنة. ايوه زيد زيد. فرحانة تبكينا ميمة. ايه وفرش خويا بالميتينان، خليفة هاز ستيلو ويسرق في 200,000. وديروا له الحنة، وديروا له الحنة. ايوا وديروا له الحنة، وديروا له الحنة. اسمح لي هما خسروا بصح هما يربحوا. اسمح لي هذه théorie تاع بوخلفه. la théorie تاع بوخلفه يخسر بصح يربح، يخسر بصح يربح. يلا نزيدو question. OK لينا روح تبعوا مليح. دعت موحى يغني. واش داير؟ كم عدد انواع سباقات السباحة في الالعاب الاولمبية؟ est-ce que 3 5 ولا 4؟ شوف انا نعرف هذوك اللي يتشقلبوا في السماء. كاين تاع هذيك وحده، كاين على الظهر، كاين اللي يروحوا direct. 4. عندنا la réponse. عادل راح نجاوبوا بصح حنا نخيروا الغنية. D'ailleurs c'est mon numéro préféré. صح. Est-ce que 3 4 ولا 5؟ 4. خير الامور اوسطها، donc نروحوا 4. 4. اعطيهم لي. اعطيهم لي. شوف كاين هذاك اللي يتشقلب وحده. السباحة الحرة. كاين بابيون. كاين اللي يتشقلبوا في زوج. السباحة الحرة رانا ملاح. فراشه. الفراشة رانا ملاح. على الظهر. على الظهر. فراشه وبابيون. كاين تاع جماعة تاع équipe تاع ال relais ثاني. لا لا كاين سباحة الحرة. OK. كاين سباحة الفراشة. OK. كاين سباحة على الظهر. ايوا. كاين سباحة على الصدر. ايوا هذيك basique. بولوغ. لا لا كيفاش يعوموا؟ est-ce que يعوموا على ظهرهم ولا على انواع السباقات؟ ماشي السباحات، سباقه، السباق. انواع سباقات السباحة. سباقات السباحة. ماشي انواع السباحة، انواع السباق. شكون؟ ماشي غني شي كاين problème. زهيدة عادل. شوف احنا بالك ما خيروش. انا ماشي ندير شما. يلا شكون؟ بولوغاز يغني ماروكو. بلي geste تاع ماروكو. براسك. ماروكو. تحب نسلف. هنا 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 هنا. تفضل معنا. تفضل معنا. زهيدة ماروكو. مرحبا بك. يلا طريق اللي تبان لي رحمه. ماروكو يلا 3 2 1 c'est parti. Let's go. اسمي ماروكو الصغيرة، أهلا بكم يا أصدقاء. ماروكو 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 ماروكو. والآن نتجه إلى عادل. خلاص جبت la voix جبتها. اسمح لي ما عجبتنيش يا خالد. اسمح خالد. خالد نعرف فيها. طريق الليسي. لا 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 تاع مامي. جيبوا لي مالي. oui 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 oui. اروح. قاعد. جيبوا لي مالي يلا. جيبوا لي مالي. بالجاس. جيبوا لي مالي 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 داك غزالي. جيبوا لي ما تبهديله والله تبهديله الوقت يا اخو والله شحال 10 تاع الليل. خاصك débardeur. جيبوا لي مالي صاحبي. جيبوا لي مالي والله تبهديله اخويا. ايه اكون خاسرين باش تفهموا. خلاص ربحوا هما خلاص. صحتهم خسرنا لعبه برك بهدايل هذوما. كاين واحد دائما ما يلعبش. شكون؟ فارس. كان rappeur. Est-ce que حاب تغني؟ قاعدين ندير انا فيها. عطو يغني بصح. Est-ce que حاب تغني؟ هو يغني فينا. عادل فارس rappeur. Oui الراب ماشي تسامير. OK على بالي ما انا ندير. OK صح تبعوني مليح. احنا نعطيكم سؤال. الاول اللي عنده la réponse يرفد يده. OK. ما كان لا تجاوبوا ترفد يدك. D'accord. يلا سؤال خامس. وشنو هو من هو اول جزائري يحرز الميداليه الذهبية في الاولمبية؟ حسيب ابو المرقه. ليكم تفضلوا. لا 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 حسيبه باش نقول حسيبه. قالها Mais il est grave. اصبر دقيقة. تسمى حبيت نخسركم. بهدلت انايا لازم نربح. دوكا هاكا عندكم تسمى ماشي تتغني. ماشي تتغني. لا ربحوا. غني على الربحه. اول ماشي اول. سمحوا لي l'équipe لازم يغني فارس. ما يقدروش يبريسيزي ولا راجل. حسيبه ابو مرقه. La question. غني. جيبوا يا الولاد. واش يغني على الربحه؟ يغني واش يحب parce que هو عنده playlist ديالي. لا يعرفها غير انت ما يعرفهاش هو. يا المقنين الزين. يا المقنين الزين. يا المقنين الزين. يلا. يا المقنين الزين أصفر الجنحين أحمر الخدين يا ليل العينين هادي مدة وسنين وانت في قفص حزين مشني حافظ les paroles المهم حافظ اللحن. Merci beaucoup الله يخليكم. برافو الله يخليكم. يا ربي غني ما خليكم. عنده la voix. صح معليش. عنده la voix تاع عبد الحليم حافظ. الله يخليك ما عندوش la couleur تاع عبد الحليم بس la voix. لا كان يخدم على la voix بركي. ايوا برافو. مشاهدينا الكرام انتم كاملكم تشوفوا فينا. OK merci l'équipe. يلا يعطيكم الصحة كامل l'équipe. خلاص les questions. مشاهدينا الكرام يعطيكم الصحة كامل اللي قعدتوا معنا حتى لدوكا وعيتوا معنا parce que يهضروا بزاف وهذا c'est que le début. يعني احنا بدينا اليوم بسم الله. اليوم بسم الله واحد فيكم ما حشم زعما قال لك لا لا اليوم شد روحي ولا كاع طلقتوا روحتكم. En tout cas ça promet واش راهو على حقيقتنا هكذا باش ما يتخلعوش. Ça promet واش راهو émission bien طيحت لي علامي ما عرفناش مليحة مليحة. نعاود نطلع لك الاعلام. انا جيت c'est bon مليح صحيح صحيح. ايوا يلا نروحوا directement نشوفوا شكون ربح معنا ولا شكون ربحت معنا l'écran تاعنا تاع نهار اليوم في la question. شوف pour la première émission يعني الاولانيه، الناس والله ما على بالهم كامل بلي ولينا. OK، عندنا 12,000 commentaires، مليحة مليحه، 12,000 commentaires اللي راهم هنا في انستغرام برك. donc نروحوا نشوفوا فارس، comme انت اليوم درناك تا هو l'invité. اوه مليحه. OK. خالتي خالتي. وما لعبتش بزاف، donc شوف طلع حتى يتحلوا شوية هنايا. ايوا. OK، بصح شنو voilà، طلع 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 ومن بعد خلط وخرج واحد اللي يكون répondant. دور الكاميرا برك فارس. فارس راني مكومونتي انا الاول. فارس طلع الكاميرا تاعك. C'est bon، خير درك راني. طلع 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 ومن بعد au hasard. كي نقولوا لك stop حبس. احسب 20 fois اخويا، 20 fois. هاي خالتي. على connexion. connexion شوية ثقيلة برك، سمحوا لنا. يلا. OK يلا. c'est bon. فارس احسب 20 fois هكذايا وحبس. عندنا واحد. voilà، tac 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 tac، c'est bon c'est bon c'est bon، احكم احكم احكم. est-ce que la bonne réponse؟ واه. la bonne réponse. oui، c'est la bonne. شكون؟ شعيب 08. شعيب 08، donc voilà ايمان خليف، voilà هاوليك le compte. بصح ماشي مابوني. صحتك شعيب صحتك. ماشي مابونيني انا ندخل في. صح. انا normal. شعيب صحته. يلا شعيب بصحة ولا هنا. donc شعيب 08، شعيب 08، مبروك عليك écran 50 pouces من عند سميرة تي في و l'émission TMC. يبعثوا لك l'équipe ان شاء الله. répondez لنا برك في les messages باش تجي تريكوبيري تلفزيون تاعك. sinon يعطيكم الصحة انتم كامل اللي قعدتوا معنا حتى لدوكا، جوزتوا معنا شحال؟ ايه 11 quand même ولا غير جوزناها l'équipe. انا بيا عطاونا ساعة ونص خلوي. مليحه. يعطيك الصحة عيسى خويا، ولا غير خلانا. ما شبعناش. خلا في رمضان كان بالك سوا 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 نزيد قول والله ما زدتش. هذوك يعطيكم الصحه، merci beaucoup l'équipe. نعاودو نقولوا ميرسي اللي جيتونا. خليفة يعطيك الصحه، merci beaucoup العزيز. ان شاء الله حنجوزوا un bon moment. ان شاء الله نفوتوها شابه TMC 2 هذه. ان شاء الله. انا شوف بدات غار. بدات مليحه. بدات مليحة à part دلالي هذه تاع خاطري قال لي. انا مليح، يعطيك الصحه، merci beaucoup خليفة حبيبي العزيز. سمحنا كي ما لعبناكش بزاف. معليش معليش، ال racisme عادي. merci beaucoup للناس، merci beaucoup للناس اللي مازالت تتفرج، و dédicace لماما. ميرسي فارس، نسلموا على كامل les mamans les papas تاعكم راكم تشوفوا فينا في هاد العشيه. merci beaucoup بونوغاز، يعطيك الصحة. خويا toujours un plaisir نشوفك انت زاهده وبوخالفه، واليوم ديكوفريت des gens خلوي، que ce soit avant l'émission ولا في l'émission. exactement. لا لا هايلين هايلين ما شاء الله ما شاء الله. merci beaucoup بوعاد، يعطيك الصحة خو. يعطيك الصحة عادل، يعطيكم الصحة l'équipe. انا I feel home، شغل راني هنا، des fois ننسى بلي راني live والله. نحسكم بلي تنساو نحسكم. c'est 24 عباك نبداو تاع ب l'anglais، non تخدم في 24. ما على باليش، انا مخلط. شوف نهضر شوية من الغرب، شوية anglais، شوية français، شوية دارجه، ما انا ما نفهمش روحي. هذاك هو ال charme ديالك. من الحاجة المليحه c'est que الشعب راه يفهمنا والشعب راه يتفرجنا، يعطيه الصحه. merci à vous، وان شاء الله هذا كما قلت هذه غير البديه وراح تتروبل. ان شاء الله يا رب. تتروبل، وباذن الله message خفيف لسميره اللي راهي تتفرج فينا، TV pouces هذاك تاع 50 من بعد لا شعيب لا والو، انا هو شعيب. ان شاء الله ان شاء الله باش نشوفوا لك. ما قلت لكمش اسمي شعيب. باش نفهمك برك باللي بونو غاز رمضان كاع هو يحوس على والله machine à café مازال ما داهاش. انا machine تاع قهوة ما مدوها ليه. كاس قهوة يا زيد. الحاجة المليحه c'est que les promis لهم باش يديوها هذاك هو الصح. المصداقية خويا. exactement المصداقية، واللي داوهم les cadeaux صوروهم منا وكانوا هنا حاضرين معنا، واللي مازال ما جاش دار ال cadeau تاعو غير روح، sinon روحوا. اما هنا دوكا دا قاعد داو كامل TMC. فوزير روحوا ديو الكادوات تاعكم يا جماعة والله العظيم. ها معاهم لعبت انت فوزير حسيت. بوخلفه merci beaucoup بوخلفه. ميرسي تاتاني، يعطيكم الصحة كاع l'équipe. والله راني فرحان كي عاودنا ولينا هكذا. برك نقول اللي راهم يتفرجوا، حنايا كيما عايشين في les coulisses، كيما عايشين برا، رانا عايشين معكم هكذا، c'est قادرين تورنيو لكم وكذا، بصح حنايا ماذا بينا تعرفونا كيما رانا. voilà ما نقدرلكش والله ما يعطيك الصحة يعطيك الصحة. caractère دوكا بوخلفه، شنو caractère راك؟ هذوكا تاع الفرحة كي اوتوماتيك مع الاخر. ايوا merci beaucoup. sinon زويجه زايدة حول، يعطيك الصحة. ميرسي ميرسي عادل، ميرسي بوخلفه، بونو غاز، معاذ، خليفة et فارس. ولا غير زدتوا النص في l'émission. مرحبا بكم في داركم. et ثاني مشاهدينا وين ما كانوا، يعطيكم الصحة اللي تبعتونا. نتلاقاو بكم غدوه وغير غدوه وغير غير غدوه ان شاء الله. voilà هذه هي. نتلاقاو غدوه غير غدوه غير غدوه. اسمع نجوكم الاربعاء والخميس الجمعة والسبت. voilà زايدة زيدي ناس الغربة. اسمع واش تقول؟ مانيش نسمع. الغربة ناس الغربة. ناس الغربة يعني يعطيكم الصحة على الشيكولا والله زهيت هذا الصيف. ça fait plaisir. يعطيك الصحة عادل. merci beaucoup، يعطيكم الصحة l'équipe. merci beaucoup انتم كامل اللي قعدتوا معنا حتى لدوكا. c'était un plaisir. عاودنا ولينا TMC، عاودت ولات يعني في un temps record. نعاود نقول يعطيهم الصحة الكامل طاقم الحصة اللي خدموا طلعوا الديكور هذوما. merci beaucoup كامل la technique اللي حاضره معنا لهنا. merci l'équipe، bravo. ان شاء الله نجوزوا معكم الصيف كما لازم الحال، الاربعاء خميس جمعه وسبت على سميرة تي في على 9:30 تاع الليل، تلقاونا toujours حاضرين. انعم زايدة. حبيت نسلم برك على عجوزتي اللي شدت لي وليدي. عرفتها عجوزتك، نسلموا على طاطا، نسلموا عليك بزاف بزاف، ونسلم على دارنا اللي جاو من الغربة. عجوزتي انا اللي ما ان شاء الله شكون؟ عجوزتي اللي ما نعرفهاش. يلا خلينا نروحوا. سيبتي ايه صح يا شفت كيفاش ليكيب واش بيك تحمست خلاص نسيبتك ماشي عجوزتك. عادل الميمز واش بيك؟ قولوا لهم ايه قولوا لهم قولوها قولوها باي باي باي.